تحية طيبة مستمعينا الكرام، ومرحبا بكم في البودكاست الأول بعد فترة غياب يعني دامت صراحة طويلة من العام 2014. كانت تجربتي مع البودكاست مع أخوي زاهي مع Arabs MMA، والحين قلنا نرجع مرة ثانية لعالم البودكاست، ويعني العالم الفنون القتالية المختلطة بشكل عام والفنون القتالية، يعني في الكثير من الأشياء اللي نقدر نتكلم عنها، وإن شاء الله يعني البودكاست هذا يكون نظرة شاملة ونتعرف فيها على شخصيات كثيرة ساهمت في تطوير الفنون القتالية في الوطن العربي أو حتى في العالم، يعني بنفتحها للعالم. وبحاول أنه طبعا بتكون بالعربي، لكن حتى لو كانت بالإنجليزي بنترجمها أيضا باللغة العربية، والعكس إذا بالعربي بنترجمها بالإنجليزي. أشكر المتابعين أو المستمعين اللي انضموا إلي في هذه الحلقة الأولى ودعمهم. يعني هاي نظرة بسيطة لفكرة هذا البودكاست. ضيفي الأول، يعني أنا من أول ما فكرت أني أرجع البودكاست وأبني بودكاست جديد، يمكن في أشخاص معينين فكرت فيهم كحلقة أولى، ومنهم ضيفي العزيز اللي بنتعرف عليه، من الشخصيات اللي ساهمت في تطوير الفنون القتالية المختلطة في الوطن العربي، هو وأخوانه زيد ميرزا طبعا وزيد أبو السعود اللي كما نعرفهم أسسوا منظمة Desert Force الأولى في الوطن العربي المختصة في الفنون القتالية المختلطة. وبنتعرف بشكل أكبر على يعني خلفية ضيفي اللي متعرف عليه، ضيفي العزيز محمد ميرزا. تحياتي لك، وبصراحة سعيد بتواجدي معك في هذه الحلقة الأولى. والله وأنا أكثر حسني، شكرا على الاستضافة، وبشكرك أنك اجيت على الأردن بلدك الثانية تزورنا، وبرضه نعمل هاي الحلقة الأولى. مبسوط كثير أنه أنا الحلقة الأولى. هنشوف يعني، شوف إذا حابب تخرب الشغلة من أولها بتحطني أنا فيها. فلا على يعني من ناحية جدية شوي مبسوط أنا، وحابب كثير نقعد نحكي. بنبسط بس ألاقي حدا بالشرق الأوسط بيقدر يحكي على المواضيع الهامة بالرياضة، زي أنا وياك اللي متعمقين بهاي الشغلة من زمان. أنت تعمقت بالجوجيتسو من فترة طويلة، وبعدين MMA، وإحنا نفس الخلفية تقريبا. أنت إعلامي أكتر، خلينا نحكي إحنا بال business، وأنت إعلامي بعد، وأنا برضو بالإعلام وبالتجارة تاعت الرياضة. ف لا بالعكس، فرص هاي اللي أقعد مع حدا من المنطقة اللي يقدر ياخد ويعطي معاي على الأخبار اللي عم بتصير وعلى التطورات اللي عم بتصير، شغلة بحبها. وبحس أنه هذا الأسلوب اللي نقاش مطول بدون وقت وهيك بيؤدي لنستنتج أشياء أكتر ونكتشف ونفهم إيش عم بيصير أكتر من لو إنه برنامج 10 دقايق أو مقطع 5 دقايق تلفزيوني. فبحب نتعمق بهاي الشغلات، وبتأمل أنه الجمهور يعجبه إن شاء الله. بس أنا قبل، أنا طبعا محمد ميرزا معروف، أول ما حد يسمع هذا الاسم يسمع أو يتذكر Desert Force، لكن أنا قبل ما أتكلم عن Desert Force أبغي أرجع شوية إلى تاريخ محمد ميرزا. يعني إحنا نعرف في الجوجيتسو وخاصة في المملكة الأردنية الهاشمية، البدايات يمكن احنا نسمع كإماراتيين أو يعني ناس في الوطن العربي أنه بدت مع يعني قلائل في الأردن، يعني يمكن زيد وأنت ويمكن سامي الجمل ويمكن شخصيات يمكن الوحيدين، ما أعرف، أنا بسمع منك أنت عن تاريخ الجوجيتسو في الأردن ويعني بناء هذه الرياضة في الأردن، الصعوبات اللي واجهتوها. أنا أعرف أن أنتم كنتوا مع والدكم، أعتقد كان سفير في البرازيل. حدثني عن هذه يعني المرحلة من حياتك. شوف، إذا بدي أفوت بتاريخ يعني ميرزا ورياضة الجوجيتسو وال MMA، بدنا نبدأ بلما الوالد الله يرحمه خدم بالبرازيل كدبلوماسي أردني. بالبداية كان قنصل وبعديها صار سفير. فقعدنا تقريبا يعني إذا بنحسب من غير الفترات اللي رجعنا فيها للأردن سنة وردينا رجعنا هناك، يعني كله على بعض يعني البلك كان 12 سنة بالبرازيل تقريبا. فطفولتي كلها فعليا بالبرازيل. وإحنا بالبرازيل طبعا القدم نلعبه كل يوم، نتمرن وبالفرق وكل إشي، بس الوالد كان كتير مهم عنده أنه الشباب يبنوا حالهم جسديا، يكونوا اقوياء. وحتى بالرياضة بتذكر بحاله معينة، يعني انا وابوي عم نحضر اخواني الاثنين عم بيلعبوا قدم، وبنيه رعد على صغر كانت اكبر من بنيه زيد، يعني رعد الاكبر بعدين زيد بعدين انا، وفي اختي طبعا. ف وزيد ماسك الطابة، اجى مدافع ضربه كتف قانوني، بس زيد وقع. فبعد التمرين ابوي حكى لزيد انه انت ما بزبط كل ما مدافع يجي يضربك كتف توقع، بدك تروح تقوي حالك. فانا القصة تاعتي بتبدا هيك بالرياضة الجوجيتسو. زيد راح على الجيم على اساس يقوى، اكتشف انه كل الضخام والقوايا عم بيطلعوا فوق حاملين اواعي معاهم، لحقهم لفوق، شاف شو بيلعبوا، عجبته شو بيلعبوا. صارنا نرجع على البيت وزي ما بنحكي بالاردن قعدنا نتباطح، اللي هو يعني زي نتصارع بالبيت، شباب يعني 3 شباب احنا، انا اصغر واحد. فاكتشفت انه عم بيساوي اشياء جديدة، انه صاير انه بطلت بس مصارعه ومباطحه، صار يعرف شو عم بيعمل. فصرت انا الحقه على الجيم اشوف شو عم بيساوي. اكتشفت انه عم بتدرب جوجيتسو، انا سجلت جوجيتسو لصغار وقتيها، وبلشت اتعلم بالسر عشان بس هو يحاول ينفذ علي الحركات ما تزبط معه. فمن وقتها بلشنا نتمرن كتير، والوالد حتى وقتها ما كان مقتنع بالجوجيتسو، كان بده ايانا الرياضات التقليدية. ابوي درس بمصر، وكان يحب الملاكمة وكان يحب المصارعة، وكان يحاول يدفعنا على هدول الاشياء، لحد ما احنا ضلينا نحاول نقنعه بالجوجيتسو، ما عم تزبط كتير، لحد ما طلع UFC 1. لما طلع UFC 1 حطينا هالفيديو بالبيت وقلنا بابا شوف، قاعد يحضر معانا، شاف كان شامروك قال هذا رح ياخدها، شاف الملاكم قال هذا رح ياخدها، وبالاخر اجى تاع الجوجيتسو قال شوف شوفوا هذا كيف جسمه، شوفوا كيف شكله. لما شاف انه تاع الجوجيتسو رويس جريسي اخذ كل إشي، قال والله هاي غريبة. بعدين فرجناه UFC 2 اخذها كمان مرة، فرجناه UFC 3، فرجناه UFC 4، صرنا نفرجيه لحد ما اقتنع eventually. هذا كله قبل ما يروح البرازيل هذا كله قبل ما نروح من البرازيل. فوقتها اقتنع. لما روحنا من البرازيل انتقلنا لدول اخرى، وفي اماكن لقينا فيها تمرين، في اماكن لا. رجعنا على الاردن بال 2002 2003 تقريبا. لما رجعنا على الاردن كان في زميل صديق لنا مدربي السابق بالكيك بوكسينج طارق كلمات، كان فاتح نادي، وكان في شباب عنده بتمرنوا بيقولوا ترى طارق بدرب الرياضة اللي بتعرفوها. فزيد راح شاف التمرين وحضر تمرين وتمرن مع طارق، وطارق حكى له بما معناه انه انا تركيزي اكثر كيك بوكسينج، شو رايك انت تستلم الجوجيتسو وانا استلم الكيك بوكسينج؟ فزيد وافق. زيد يعني اكبر مني بالسن ومتقدم اكثر مني بالرياضة، هو المدرب، هو المؤسس الجوجيتسو بالاردن. فبدينا التمرين بنفس العمارة اللي هي تاع طارق كلمات، لحد ما كبرنا لمستوى معين انتقلنا. بعد ما انتقلنا اجى سامي الجمل صار يمرن بنفس العمارة. فاحنا مشينا بالمسير تاعتنا، بلشنا من فريق صغير ل team مرزا، من team مرزا لاتحاد، من اتحاد لمنتخب اردني، وهلا هاي الشباب قاعدين عم بينافسوا بمونغوليا. ووقتها بتبدا المشاركات الجوجيتسو بالعالم العربي، بالاخص بابو ظبي. يعني انا اظن اول مرة بنشارك بابو ظبي كان 2003، زيد راح معاه 12 واحد وهو نفسه شارك وقتها بتذكر، وانا شاركت بتاني بطوله اظن ب 2004. فهاي هي بداية الجوجيتسو بالاردن وبداية الجوجيتسو بالعالم العربي. يعني كان الوالد يعني يصر على اخوي كثير انه لازم تاسس الاتحاد، ما بزبط ضلك رياضة مشهورة عم بتزيد اشتراك عم بيجي ناس، بس لازم تاسس اتحاد، لازم تصير رسمية. بكره هذا يعني بيجي اي واحد بشكي بسكر، تيجي رياضات تانية بتغار. لازم تاسس اتحاد كله يكون رسمي، حتى عشان اذا شاركت او تاخذ دعم او اي شيء يكون مزبوط. وهذا كان يعني احسن نصيحة جتنا وقتها واحنا يعني عم نبدا هاي الشغلة. كان زيد يمرن كل الصفوف بعده محلات، وهلا في اكثر من 12 نادي بالاردن من ناس مرقوا من عند team مرزا من خلال 2002 لليوم، يعني عم نحكي عن تقريبا 20 سنة. على موضوع انت ذكرت انه كانت في منافسات خطوها في الامارات، وانا اتذكر يعني الصراع الاردني والاماراتي وحتى البحريني، يعني هم الثلاث دول وثلاث منتخبات اللي كانت تتنافس في وقت يا محمد الجوجيتسو ما زالت يعني كمنافسه وكهذا في بداياتها. يعني احنا اذا انت تشوف كل الاحزمه المتقدمة اليوم يوما ما ترى كانوا الابيض والازرق، يعني هالمنافسات كانت اللي احنا نتابعها ونحبها كانت مستويات الابتدائية، صح ولا لا؟ في الابيض والازرق. حدثنا عن هذه المرحلة، لان صراحة انا لين اليوم لما ارجع لهذه المرحلة اشوفها مرحلة لا تتكرر صراحة. في صح انه وصلنا الى الاحتراف، وصلنا الى امور كثيرة، بطولات يعني ضخمة، جوائز ماليه، لكن القلب مرات يحن للماضي، ولا شو رايك؟ انا كثير بحب هذيك الفترة، بس عشان يعني اكون واضح بحبها كثير عشان ما خسرت ولا مباراة. في شخص واحد فاز علي مرتين، شخص واحد، لعبنا 3 مرات، انا فزت مرة وهو فاز علي مرتين، اللي هو عمار الاحمد. عمار مرة عمار فاز علي مرتين، والمرتين بال open weight. لما كنا نلعب على نفس الوزن كنت افوز، على ال open weight كان يفوز. كان حزام ازرق او بنفسجي او؟ كنا انا وياه حزام ازرق. okay، كنا انا وياه حزام ازرق. فغير هيك يمكن لاعب فوق ال50 مباراة انا بابو ظبي، ومن ايام الابو ظبي Combat Club. وبتذكر هذيك الفترة يعني مزبوط انت بتقول كنا حزام ابيض وسود، بس كان وقتها يجيك مصارع تقريبا اولمبي يفوت على البطولة، كان يجيك black belt جودو اولمبي يفوت على البطولة. فكانت يعني انت بتقول مزبوط ابيض وازرق، بس كانت حرب يعني. حسن موسى كان بس ينزل على البساط، ما مش كثير ناس بدها تلعب معاه صراحة يعني. اتذكر حتى المباراة اللي اعتقد كان عندكم مدرب برازيلي شاب او واحد بتدرب عندكم كان برازيلي، نسيت اسمه صراحة، كان طبعا في بيدرو جاليزا على ما اعتقد اللي مدربكم الرئيسي، لكن كان في شخص معاه شاب والله نسيت اسمه، حتى كان يلعب مع فيصل في اكثر من مناسبة، و يعني حتى على مستوى المدربين كانت مع فيصل لعب؟ ايه مع فيصل، يمكن لويز يمكن، صح لويز. صح صحيح لويز. يعني فيصل ما لحق، يعني فيصل اجى باخر ال rivalry هاي خلينا نحكي. بالبداية يعني انا بتذكر يعني اول إشي زيد حسن موسى ربح بطوله، زيد ربحها بنفس السنة، لعبوا super fight. super fight صحيح. بعدين لما زيد راح على ال super fight صرت انا اربح نفس الوزن سنة ورا سنة، بس لغوا ال super fights، ولا كان انا وزيد نلعب ضد بعض. فاحسن لغوها. احسن انا التغت. غير هيك يعني بتذكر انه شوف احنا ما كنا نحب نروح على بطولة الامارات ونلعب فيها عشانها بالامارات وما ناخذ حقنا. okay، يعني هاي at the end بنهاية النهار نزال، مش يعني انت مزبوط بتلعب جوجيتسو، بس هذا اقرب إشي ممكن ل لنزال جد جادي. ف كنا نروح بالعقلية انه اذا ما بتربح بطريقة واضحة راح تخسر، يعني هيك كنا نروح بهاي العقلية. وطبعا عشانك حزام ابيض وحزام ازرق بتخاف اكثر، ما عندك خبرة زيادة. قبل ما تبدا ال fight يعني بتحس في اشياء ببطنك بتتحرك ما كنت تحس فيها بحياتك، وبتصير انت وانت عم بتحمي زي كانك عم تلعب اقوى شيء بحياتك. ووقت اول fight يمكن تتعب تعب عمرك ما تعبته، وعندك كمان fight بعديها ب10 دقائق، فكان لسه الخبرة عم تبدا يعني عم تنميها بهديك المرحلة. فكان الجمهور وكل حدا يعني اللي عم بيبدا برنامج بالاردن او بابو ظبي او ببحرين بده يثبت حاله بهاي البطولة. يعني اذا ابو ظبي ما عملت منيح يمكن هذا البرنامج ما كان كمل، اذا الاردن ما كان يعمل منيح يمكن كان البرنامج بالاردن ما كمل، اذا بالبحرين ما عملوا منيح يمكن كان قال خليني اشوف لي شيء ثاني. فوقتيها كان اكثر من بس نلعب عشان نتسلى، كان بدنا نلعب عشان كل واحد بده يضل على البرنامج تاعه. فكان لما نلعب ضد الاماراتية نتاكد انه لازم تنهي ال fight، هاي بتذكرها يعني، انه ما تخليها تروح على ال points، وبالاخص اذا حتى لو في لو تعادلت 0-0 على كل إشي، حتى لو عملت إشي غلط جربه، عشان اذا راحت 0-0 كان الانطباع انه راح تروح للاماراتي. يعني اكون واقعي، هيك كنا نفكر يعني وقتها، عشان كنا نقول للمدربين كلهم، الحكام كلهم مدربين هناك، مش معقول يكون 0-0 يروح يرفع ايد الجاي من برا. فكان وقت حلو يعني، كان وقت الواحد كان يلعب بقلبه بروح، وما كان في حدا لسه مقتنع، وبس يجي واحد لاعب جودو او مصارع بدك تثبت الجوجيتسو ضده. اذا هو بده يعمل takedowns انت بدك تفرجيه فعالية ال guard. اذا كان يعني وقتيها كان الواحد يمرق ال guard تاعك يعني مسبة يعني ما كانت يعني مش زي اليوم اللي فيها 50-50، وال half guard كان مش وضعية حلوة. ال half guard ما كانت وضعية مريحه يعني. الجيل اللي بعدي بالضبط زي محمد بلبيسي، حتى ابو سعود لحقه شوي، كانوا يستخدموا ال deep half guard كثير. انا بالنسبة لي اذا انك وصلت half guard في إشي غلط الي، انا ما كنت احب ال half guard. فوقتيها كان ما يعني بدك تثبت فعالية الجوجيتسو، بدك تثبت فعالية البرنامج تاع بلدك، وبالاخص اذا عم تلعب باسم فريق فيه اسم عيلتك، يعني بدك تلعب شوي زيادة. فكنت انزل بحماس كثير بابو ظبي، بس كانت فترة برايي نمت الرياضة بالشرق الاوسط بالاخص الجوجيتسو. لو ما كان في هذا الشراسه باللعب بين الفريق الاردني وفريق الاماراتي ما كانت تطورت اللعبة، ما كان هلا في فوق 20,000 ممارس جوجيتسو بابو ظبي، فوق 15,000 ممارس جوجيتسو بالاردن، ما بيكون في منتخبات وطنية. ففي مرات بمسير الرياضة لازم يجي جيل يكون ضحية، وبتوقع انه الجيل تاعنا البداية هو كان اللي اضطر يعطي اكثر عشان تمشي الرياضة. يعني هاي الشغلة طبيعية بكل إشي، يعني لاعب ال NBA اليوم بيعمل كتير اكثر من نجم ال NBA بالخمسينات، صح. بس هذا إشي طبيعي. الرياضة هاي عم تتطور برياضة بوقت اسرع، فبتحسها انه مش كتير زمان اللي عم نحكي عنه، بس هي فعليا اذا تفكر فيها انها زمان زمان كتير، وتطورت كتير من وقتيها، واخذت المسير الطبيعي تاعها، توسعت مش بس لجوجيتسو. فمن هاي الناحية انا كتير مبسوط من هداك الوقت، وايش نمت بالمقاتلين وبالمتابعين. تعرف شو اللي يخليك تحس انه ما مرت يعني سريعة؟ الشباب اللي كنا نشوفهم حتى ما كانوا يتنافسوا، مش موجودين، اطفال كانوا عندكم يعني، اللي هم الاخوين الرشيد وغيرهم من الاسماء. يعني انا شو شعورك انت وزيد في انك تشوف يوما ما تلاميذك اللي كانوا في مرحلة خلينا نقول اطفال، يعني كانها مرحلة مدرسيه، اصبحوا الان انا كما سمعت يعني عندهم اكاديميات خاصة فيهم، يعني تفرعوا، يعني صارت عندهم اكاديميات خاصة فيهم، وعندهم حتى تلاميذ وصلوا الى مرحلة حتى purple belt، يعني حزام بنفسجي او بني يمكن حتى. ف ويستضيفون seminars مع بعض النجوم. هويس جريسي من فترة كان موجود. حدثني عن شعوركم انتم كمؤسسين، واحد المؤسسين لهذه الرياضة في الاردن، انك تشوف الجيل الجديد الان، مثل ما في الامارات احنا نشوف جيل المدارس طلع الان، انتم شو شعوركم وتشوفون؟ صح انها هي مش موجودة في المدارس الجوجيتسو، لكن صار team ميرزا الان متمثلا في عده اكاديميات منتشرة في الاردن. لا اكيد هذا إشي نفتخر فيه كثير، يعني بالاخص زيد اللي هو اللي بدا الطريق هاي كلها. يعني انا ساهمت باللي بقدر فيه مشاركة واداريا وتجارة قد ما بقدر، بس هي فعليا بالنهاية جوجيتسو كانت جهود زيد. وبنحكي بالموضوع كثير، يعني زيد ما بيقدر يكون فخور اكثر من هيك، بانه يعني وصلت مرحلة بالاردن كان في 12 نادي فاتح باسم team ميرزا. دربنا الجيش لفترة 5 سنين، والجيش نفسه صار في ناس يطلعوا من الجيش عشان يفتحوا اندية. فمش بس مش بس عم نعلم الناس الفن القتالي هذا، عم بيعطي ناس فرص عمل بهواياتهم يضاينوا فيها يفيد مستقبلهم. يعني الاخوان حيدر وحمزة رشيد، بتذكر لما دربتهم لما كان اعمارهم 9 سنين، يعني بتذكر لما كنت انا مرات اعطي صف الصغار عن زيد، ويكون فيه محمد بلبيسي، عزام مصري، حيدر، حمزة، عبد الكريم، عبد الله، رشيد برضه. بتذكر يعني هذا كله بتذكره زي كانه امبارح فعليا، يعني قبل 17 سنة بس بتذكره. والشباب هلا مثلا مش بس فتحوا أندية وبيستضيفوا seminars وبيستضيفوا نجوم الرياضة، بيطلعوا هم بيلعبوا عند أكبر نجوم الرياضة بالعالم. حمزة وحيدر بيروحوا بيتمرنوا عند مارسيلو غارسيا باستمرار بنيويورك، بتدربوا مع رينزو جريسي كمان بنيويورك لما يقدروا، بيروحوا مع جون داناهر وبيحاولوا يستضيفوا هدول الأشخاص هون. وهم كمان يعني لما احنا كنا عم نبدأ الفعاليات الجوجيتسو تاعتنا وال MMA بالاردن، اذا بتتذكر عملنا فترة ال Capital Challenge، كان جوجيتسو tournament، يعني بتذكر على نفس البساط ب team ميرزا كان موجود رافائيل مينديز، جيليرمي مينديز، كيرا جريسي، براوليو استيما، فيردوم، تارسيس همفريز. يعني هذا معسكر نجوم مش معقول. ماريو هيز، كوبريا، تاغاريلا. يعني يعني ال exposure اللي اخذوه، ال exposure اللي اخذوه على صغر بالجوجيتسو ومع الاختلاط مع النجوم والاشياء، هذا إشي فادهم كثير. يعني حيدر لعب super fight بالبرازيل بكوبا بوديو احترافية جوجيتسو. صحيح. ف عم قدرنا ننمي هذا الجيل لمرحلة انه يقدروا يمثلوا منتخب اردني مسجل تحت اتحاد رسمي بالاردن، مسجل تحت اللجنة الاولمبية الاردنية التابعة للجنة الاولمبية الدولية، معترف فيها 100% زي ما عم بيصير بالامارات. ونشارك ببطولات اسيوية زي ما عم بيشاركوا هلا بمونغوليا، طلعوا 8 لعيبة بس الجوجيتسو لحالهم صار جايبين 6 ميداليات للاردن. مبروك الذهبية، يعني سمعت انه باسل فانوس كما اعتقد، يعني باسل اخذ ذهبية، والشباب بالباقيه يعني بدعوا، اخذوا برونزيات وفضيات. ف يعني مش يعني ما كان بس هواية وراحت، مع انه حتى اللي عملها بس كهواية استفاد صحيا واستفاد كعلاقات وكل شيء لمدى العمر يعني. بس الاستفادة من ناحية مهنية كمان كتير مهم. فبعتقد انه المفروض زيد يكون فخور بهاي الشغلة، وحتى بعد ما طلع من الاتحاد بضل تاثيره كمؤسس الاتحاد موجود. كل لعيبة المنتخب مارقه من تحت تدريب زيد، مدرب المنتخب لهلا من تحت ايد زيد، هذا عشان هو بداه ولساتنا بالمرحلة التنمية. وفخورين احنا بالنتائج اللي عم بيجيبوها وكيف عم بيرفعوا راس اللجنة الاولمبية الاردنية كشكل عام. هذا إشي كتير مهم ليفرجي اثبات نجاح البرنامج اللي مشينا فيه، مش بس رياضيا ولكن اداريا وبمحاولات تجاريا حتى. طيب احنا بنتحول الحين لمرحلة اخرى، لان تكلمنا كثير عن مرحلة مهمة طبعا، واعتقد انه يعني بالنسبة لنا احنا يعني انا بديت بمتابعة الجوجيتسو كرياضه في هذه المرحلة، يعني انا محظوظ اني تابعت الجوجيتسو في هذه المرحلة. قبل كنت يعني مركز على الفنون القتالية المختلطة، ولكن مرحلة لا تنسى، وصراحة مرحلة مهمة ومحوريه ادت الى المرحلة اللي بننتقل فيها، اللي هي Desert Force، اللي بتاخذ يعني اكثر يعني اهتمام في البودكاست وهذه الحلقة. ابغى اتكلم عن الفكرة. يعني انا اعتقد اسم Desert Force كانت فكرة قبل ما حتى يكون هناك منظمة، يعني يمكن ما ادري، انا شايفينها قبل، انتم حاطينها في ما ادري كان post على فيسبوك او شيء، بس اسم Desert Force كان موجود، ما ادري استخدمتوه في الجوجيتسو او استخدمتوه في مكان ما، ولكن ابغي اعرف الفكرة من اين اتت وشو اللي خلاكم تنتقلون لهذه الفكرة، و يعني الانتقال الى الفنون القتالية المختلطة في نهاية المطاف مثلا؟ هو شوف حسني، طريق الرياضة، طريق رياضة الجوجيتسو كشكل عام الطبيعي راح يؤدي لفنون قتالية مختلطة. يعني اذا بتشوف اي محل دخل فيه جوجيتسو بالعالم بالنهاية بيؤدي لهي الطريق. يعني بالبرازيل عائلة الجريسي نشروا رياضة الجوجيتسو بالبرازيل، وقد ما انتشرت بالاخر صار لازم يثبتوا اهميتها من خلال نزالات ال vale tudo اللي هي الفنون القتالية المختلطة. لما Gracies انتقلوا لامريكا وحاولوا يثبتوا فعالية الجوجيتسو، بالاخر اضطروا يتحدوا كل المدربين وكل الرياضات الثانية على نزالات من غير قانون ليثبتوا فعالية الجوجيتسو. لما الاردن استقبلت الجوجيتسو من خلال team ميرزا، والفريق صار يكبر وصار يشارك دوليا وصار يجيب نتائج، وصار في اتحاد وصار في منتخب وصار في مشاركات دولية وصار في تدخل بالجيش، بالاخر رح توصل مرحلة يعني بدنا نثبت انه فعالية الجوجيتسو اهم من كل الفنون القتاليات الثانية. هيك طبيعة البني ادم، بدك تعمر وبدك تحسن طول الوقت. طبيعة البني ادم بدك تعمر وبدك تحسن. بس هل هذا كان هدفكم، انك تبين للوطن العربي هذه المرة؟ لان خلاص العالم اكتشف عن طريق هويس جريسي مثل ما ذكرت في بداية الحلقة. هل كان هدفكم يعني اعاده نفس السيناريو لكن بالنسبة للوطن العربي؟ لا، هدفنا ما كان انه نثبت فعالية الجوجيتسو، ولكن كنا مضطرين نمشي بنفس الطريق من اولها لنفهم الجمهور شو اللي عم بيحضره. يعني ما كان بزبط، حاولنا احنا يعني بداية، قبل ما احكي لك عن بداية فعاليات Desert Force، انت سالت عن اسم Desert Force وليش مضى وليش راح احنا Desert Force بديناه لما ال UFC اعلنوا اول بطوله بابو ظبي 2010. صحيح. فاحنا كان بدنا نعمل اول بطوله ب 2010، وال UFC كانوا بدهم يعملوا اول بطوله بابو ظبي. من خلال التجهيزات صار في عندنا وفاة بالعيلة، ما كملنا على الجدول، أجلناها لآخر السنة. احنا كنا معلنينها يمكن من 2009، بس صفينا عاملين أول بطولة بشهر 12 2010. هذه كان المفروض تكون قبل هيك، وهي بدت عشان كنا حابين ندخل لعيبة ب UFC أبو ظبي عرب، بس ما كان عندهم خبرة، وال UFC ما قبلوا يحطوهم بأي نزال. فمن هاي الناحية قلنا خلص إذا ما في حدا بده يتقبل إنه نودي اللعيبة، وصرنا نبعث لبطولات تانية غير ال UFC، مش حتى بطولات عالمية، بطولات إقليمية بمناطق غريبة يعني صرنا نبعث، بس ما في أي إثبات نزالات أخرى، ما في خبرة. يعني نبعث لهم نزالات جوجيتسو، نبعث لهم نزالات كيك بوكسينج، ملاكمة، مصارعة، بدهم يشوفوا MMA. صحيح. فاضطرينا ننمي ال MMA بالاردن زي ما عملنا بالجوجيتسو. هلا احنا هدفنا، ارجع على سؤالك الاساسي، هدفنا ما كان انه نفرجي اثبات، نثبت فعالية الجوجيتسو، بس عشان الجمهور العربي يفهم انه ايش هي هاي الرياضة اضطرينا نبسطها زي ما لما بدات ال UFC. على فكرة يعني سامحني قاطعتك، بس حق الجمهور يمكن اللي يتابع الفنون القتالية المختلطة مؤخرا، يعني مش في السابق، الربط بين الموضوع عجيب. يعني ال UFC انبنت عن طريق جماعة جوجيتسو اللي هي هوريون جريسي. صح. والفكرة يعني فكرة الفنون القتالية، وانت مثل ما ذكرت حتى ايام اول ال luta livre اصلا اتت لان ال Gracies كانوا عندهم قابلية، غير ال Gracies يعني حتى جماعة كارلسون جريسي مثلا كانت عندهم القابلية انهم يعني يمثلون رياضتهم امام رياضات قتالية اخرى. فالحلو في الموضوع ان حتى في الاردن جماعة جوجيتسو، يعني شباب محبين لرياضه الجوجيتسو هم اللي بادروا بتاسيس منظمة للفنون القتالية المختلطة. ليش ما يعني ليش الرياضة ال kickboxers او ال boxers او او او, أو اي يعني ممارسين فنون قتالية اخرى، ليش ما تكون عندهم هذه المبادرات؟ ليش دائما تاتي المبادرات الضخمة نفس هذه من يعني ناس خلفيتهم في الجوجيتسو؟ ما عندي جواب 100%، بس عندي نظرية على هذا الموضوع. الجوجيتسو من الرياضات النادرة بالعالم وقت يعني قبل ما انشهرت هالقد، يعني خلينا نحكي بداية ال UFC، اللي ما كانت قالبه رياضة، كانت لساتها طريقه قتال. صحيح. وطريقه القتال يعني حتى النقاط فيها وقتها كان البطولات جداد، ونقاط system النقاط كان جديد مبني على فعالية هاي الوضعية بحاله جدية. يعني انت لما تكون على mount، هاي افضل حاله انت تكون فيها لتقدر تاذي خصمك بدون ما خصمك ياذيك. ولما تاخذ ال back mount احسن برضه وضعية لانت تقدر تاذي خصمك بدون ما خصمك ياذيك، فبتاخذ نقاط اكثر على هاي الوضعيات اللي هي مبنية على ايش ممكن يصير بالواقع. باقي الرياضات نسيت الواقع ونسيت الجهة القتالية، اصبحت بس ايش؟ رياضة. صار المصارعة اذا بترميه على ظهره انتهى، الجودو اذا رميته على ظهره انتهى، بالتايكوندو بتلمسه باجرك بتاخذ نقطة الا اذا قاضيه، والكاراتيه عم بيصير نفس الاشي. فمن هاي الناحية ضل في عندك المواي تاي والجوجيتسو، ضلهم عنيفين، واحد على الواقف والثاني وضع ارضي. فمن هاي الناحية صار لازم هدول الرياضات يثبتوا انهم هم قتاليا احسن من هدول المنتشرين هالقد من وراء الاولمبيات وهيك اشياء. فعشان هيك تاع الجوجيتسو بيحاول دائما يثبت هذا الحكي، بيقول شوف انتم يعني انتم بطلتوا تعرفوا تقاتلوا، انتم صرتوا رياضة، شو تعطي touches وتروح انهي، نزلوا على الارض، شيلوا، put him away from his element يعني. فمن هاي الناحية بحس الجوجيتسو، عشان هيك الجوجيتسو بتحمل رايه القتال كشكل عام، عشان دائما بيطلع من الجوجيتسو هاي الاشياء، وحتى من المواي تاي شوي، بس المواي تاي بتحافظ كثير عشان الحكومة التايلانديه بدها تحافظ على المواي تاي كثير. صحيح. بالبرازيل ما عندك هاي الشغله، عندك عائلة الجريسيز بدهم ينتشروا. فاحنا وين كنا؟ احنا كنا خلينا بحاولك على، لان احنا انت طرحت هالموضوع، مرحلة انت قلت عن ال UFC، عندك المرحلة اللي ذكرتها اللي هي موضوع انك المفروض كنتوا تبدؤون في 2009 لكن بديتوا بنهاية 2010، اللي هي انا بسميها مرحلة قناة رؤية. صح. حدثني عن هذه المرحلة. اعتقد 4 بطولات كانت في يعني مرحلة قناة رؤية. ابغيك تكلمني عن هل يعني كانت في صعوبات مثلا للبحث عن مقاتلين يعني في الفنون القتالية المختلطة، يعني في الوطن العربي، الاستقطاب، يعني هل هناك مقاتلين ولا جبتوا ناس من الرياضات القتالية بشكل عام وقلتوا تعالوا نفس UFC 1 و2 و3 اللي كيك بوكسر ضد جوجيتسو والى اخره؟ هو هذا هو اللي لازم، اللي كان بدي اوصل له. فاحنا ما بدينا بدنا نثبت فعالية الجوجيتسو، ما بدينا انه نجيب مقاتلين لرياضات ونحطهم ضد لاعبين جوجيتسو، مع انه هيك صفة عم بيصير، عشان مقاتلين الجوجيتسو كانوا الاغلبية اللي موافقين يلعبوا فنون قتالية مختلطة، عشان بتدريب الجوجيتسو احيانا بنهاية التدريب كل حدا بيشلح البدلة، والتمرين بيكون اعنف من بس مسك البدلة، عشان دائما بيحطوا تمرين قتالي ودفاع عن النفس واقعي مش بس نقاط. فاللي اضطرينا نسويه عشان نفهم الجمهور رياضة الفنون القتالية المختلطة، اضطرينا نسرع هاي العملية. فشو عملنا؟ البطولة الأولى كانت الجديدة ل Desert Force، عملنا 10 نزالات، 5 منهم محلية عربية و5 منهم دولية. فالخمسة هدول عندهم خبرة أكتر، لاعبين ال MMA، والخمسة العرب جداد. جبنا بطل تايكوندو ضد بطل ملاكمة، جبنا بطل مواي تاي من مصر ضد بطل مصارعة لبناني، جبنا بطل جوجيتسو لعبناه ضد ناسي مين، بطل كونغ فو. بس من وين جبتوه؟ كنا يعني هل من يوتيوب مثلا ولا لا لا، وقتها كنا نحكي مع الاندية والاتحادات والناس اللي عندنا علاقات معاها، نسالهم اذا في عندهم حدا مستعد يفوت هيك نزال. فكان مبني على علاقاتنا من خلال ترتيب تنظيم بطولات باخر 10 سنين، سفر على بطولات باخر 10 سنين، المدربين اللي اختلطنا معاهم، الاتحادات اللي اختلطنا معاهم. يعني ما بقدر هلا افوت على يوتيوب او احبش الاقي لك 10 لعيبة يوافقوا ويكونوا كويسين. صارت بطريقة طبيعية، يعني it came organically. من خبره، من وجودنا بالسوق. ف عملنا اول بطوله على امل انه الخمسة الاجانب هم راح يفرجوا المتفرجين كيف مفروض هدول الخمسة اللي العرب اللي عم بيبدوا يلعبوا. واضح كان حكي؟ نعم. فلعب بطل التايكوندو مع بطل الفلان، وصرنا نشوف knockouts من هون وحركات استسلام من هناك، والجمهور انفعل كيف. حطينا الخمسة المهمين خلينا نسميهم وقتها الخمس fight ات الاجنبية. ايوه، برازيلي ضد روسي، امريكي ضد اسباني، ياباني ضد ابصر ايش. الجمهور بلاش يروح. يعني كانوا موجودين عشان يشوفون العرب، ما بدهم يشوفوا ساشا ضد أنتوني، ما بدهم. فقلنا okay ما زبطت هاي الحركة، ففي عنا هلا احنا 10 مقاتلين عرب، خلينا نبنيهم وبنعمل grand prix لنثبت أبطال، وبعد ما نثبت أبطال رح يصير يطلع ناس ويتمرن ناس وبيجربوا ناس، بنصير نجيب متحديين للأبطال. قلنا okay نعمل grand prix، دور على 40 أو 50 مقاتل عربي على 5 فئات وزنية. لقيناهم وعملنا ال grand prix على رؤية أول ما تأسست، ويعني شكر لقناة رؤية وقتها، كانوا يعني كانوا هم اللي بنحتاجه لبدايتنا. فلقينا المقاتلين وقتها كان في هاشم إبراهيم الصاوي، هاشم الخاغا، إبراهيم الصاوي، حيدر رشيد، سيلفستر صابا، إلي الريس. هذول كانوا معاكم من البداية، جورج عيد، من مرحلة من Desert Force 2 اللي هو ال grand prix الأساسي. فجبناهم وصرنا نعمل بطولات بالأردن، بالنادي الأرثوذكسي تحديدا. وكان مثلا وقتها بلشوا يعني بلش مثلا جماعة بيلعبوا كونغ فو ساندا، صاروا يقولوا okay هاي فيها stand up وفيها throws، فيها رميات، وفيها لعب ارضي. اللعب الارضي عندي مش بزيادة، بس الساندا كونغ فو ساندا فيه رمي صحيح وفيه stand up. فصار يجينا كثير ناس من الكونغ فو، قلنا okay. صار يجي كثير مصارعين وصار يجي كثير جوجيتسو fighters. تمام. الملاكمة والكيك بوكسينج مش كثير بلش يجينا، هو مزبوط مش كثير، بس بلش يجينا اللاعبين اللي بفوز او خسارة بيكون مثير، يعني زي ابراهيم الصاوي. ابراهيم الصاوي يعني okay اخذ بطولات موي تاي وكيك بوكسينج بمصر، بس اللي كان اللي خلانا نستخدم ابراهيم الصاوي بال fights انه ايش ما يصير النزال تاعه راح يكون إشي مثير للجمهور، يعني اذا بيفوز او اذا بيخسر. فهاي الشغلات صرنا نشوفها، صرنا مرات يبعث لنا واحد عنده 10 فوز بطولات مصارعه، ما نحطه بالبطولة. يجينا واحد عنده موي تاي record 100 فوز و100 خسارة، نقول لا هذا بزبط. عشان بدك شيء تجذب الناس. هاي بعيد لك مرحلة بداية يعني مبدئية للرياضة، ما بنقدر نفكر انه الجمهور لا، اللي حاب يشوف شو هاي الرياضة يفهم دغري ايش هي. لازم يفهم انه هذا بيلعب جوجوتسو فعشان هيك عم بيعمل هيك، وهذا بيلعب مصارعه عشان هيك عم بيعمل هيك، هذا بيلعب ملاكمة عشان هيك بده يضل على الواقف. okay تاع الملاكم نزل على الارض اكل هوا، ما بعرف شو يعمل، عم بغرق بالارض، بوكسات ما عم بتفيده، الارض ما عم بتساعده. okay فهمنا، مباراة جاي لا هيو مش عم بنزل، او اذا بنزل عم بيطلع بسرعة. okay هلا صار عنده chance، خلينا نشوف شو بيعمل. بتصير انت تفهم التطور تاع اللاعب اللي انت عم تعطيه فرصة كمشاهد، وبتصير تتابع. فعملنا ال grand prix على اساس نبني هال10 لعيبة اللي اجوا بالبداية، ونصير وندخل الناس اللي لفتنا نظرهم من خلال اول بطوله، اللي قالوا اوف ما كنا عارفين في هيك شيء بالعالم العربي، ويفوتوا فيه. فعملنا اول grand prix، لعبنا المرحلة الربع النهائي، بعدين نصف نهائي. على النصف النهائي، بين الربع النهائي الثاني والنصف النهائي بلشنا مفاوضات مع MBC. ووقتيها مع MBC كان في 3 شركات عم بيحكوا معاهم. Desert Force اخر ناس اجوا على الطاولة، Cage Warriors، كان من وقتها من جديد في جهة اردنية متحكمه ب Desert Cage Warriors. والشركة الثالثة اللي هي كان الرئيس التنفيذي تاعه اسمه راندي، اذا بتتذكروا، كانت بابو ظبي، اللي عملوا جائزة المليون واخذها ابو ظبي Fighting Championship. ابو ظبي Fighting ADFC، نعم. بالضبط، ADFC، صح. نعم صح. ADFC. كنا احنا الثلاثة على الطاولة مع MBC، وبنفس الوقت كل حدا كان عم بيحكي مع MBC، كان كل حدا كمان عم بيحكي مع FX 1، مع FX، عشان كان وقتها في Fox و FX على النايل سات كمان، وكان UFC لسه هلا موقع مع Fox جديد، فكل حدا راح اتجاهه على Fox عشان فكروا انه Fox رح تعمل MMA كل محل. هذا الكلام قبل البرنامج الواقعي اللي كان فيه reality show اسمه البطل الموسم الاول. هل كان قبل انتقالكم لل MBC تتوقع او بعد؟ لانه كان على FX على ما اظن. كان على FX. بطل اجى معانا او بنفس الوقت. ADFC كان موجود قبلينا بس ما كان يحط عرب. ADFC كان يجي يعمل بطوله يعطي جائزة 1,000,000 درهم، ما كان في ولا واحد عربي. صحيح، كان جايب يعني معظم في اسماء كانت يعني اسماء قديمة بعضها. اسماء قديمة، وفي يمكن في على فكرة الاسم اللي فاز بال Grand Prix اللي هو شامل. شميل. نعم، شميل، بيلعب او بيقاتل في البطولة اللي في ابو ظبي ال UFC القادمة. فلما شفت اسمه راح يلعب فيها؟ بيلعب فيها، تخيل. فاستغربت انا يوم شفت يعني. انا بحكي لك ليش هاي حطوه فيها. هاي حطوه فيها على اساس انهم مفكرين انه هو عنده جمهور بابو ظبي. لا ممكن، صح. فراح يجيب جمهور. صح. هم مو فاهمين اذا ما بيحطوا عربي مش حيكون في اهتمام عربي على البطولة. انا ما عم بفهم ايش عم بفكروا. على كل حال نيجي لهذا الموضوع بعدين. وين كنا؟ بسألك انت الحين قلت ان انتم تتفاوضون مع ال MBC، لكن من ضمن هالمفاوضات هل كانت في مناسبة من ال MBC انهم قالوا ان يعني هل يعني المنتج انتم في رايكم هل كان منتج اردني ولا منتج اقليمي؟ هذا السؤال اللي بطرحه لك، لان المنتج بدأ في الأردن، تأسس في الأردن، لكن هدفكم متى صار من أردني إلى إقليمي؟ هل من البطولة الثانية مثل ما ذكرت ال Grand Prix، أو بانضمامكم مع ال MBC؟ من الأساس، من الأساس كانت الخطة أنه نوعي الشعب الجمهور ببطولة إقليمية عربية، وبعديها نمشي خطوة خطوة لتكون دولية. هلا أي واحد بيقدر يحط لمبة بهاي الغرفة حوسني ويحط اثنين يقاتلوا بعض، وواحد يكون اسمه فوكو والثاني اسمه جورج، ويكون واحد من لاتفيا والثاني من اسبانيا، عادي كثير ممكن، سهلة، اسهل منها ما في. تحط لمبة، بتحط اثنين يتهاوشوا وبتصورها، ما في، مش مش صح. مش اختراع ذره، كثير سهلة هاي العملية، بس ما عم بتروج المنتج تاعك. احنا اضطرينا بالعربي نفهم الجمهور تطور الرياضة بطريقة متسرعه زي ما حكيت لك، عشان يصير في اللعيبة يكون لهم اهتمام عند الجمهور، ويصير الجمهور بده يتابع اللعيبة ويتابع البطولة، مين بتروج لعيبة جداد. فاذا ما بتمشي بهاي المرحلة مو راح تنتشر. فاحنا كنا واقعين بهاي الشغلة انه لازم نكون عرب، وكان في هذا النقاش يعني بيناتنا كثير، ليش ما نجيب الاجانب، وانا بجيب ال links اللي عندي اياها بالبرازيل وعندي contacts بامريكا وبنعرف كل هدول الناس، ليش ما نجيبهم يلعبوا زي ما بنجيب تاعين الجوجيتسو بنجيبهم MMA، ليش ما نعمل هيك وبنصير مرة واحدة دوليين؟ عشان اذا بتساوي هيك من هون it's far more complicated than doing it when you're there. يعني لو انك بالبرازيل او بامريكا وتستعمل هدول ال contact وتساوي هيك شيء مفهوم، بس انت بالاردن بدك تستعمل ميديا عربية لتنشر المنتج تاعك، تقدرش تساويه مع براوليو ضد تارسيس همفريز. اما جيب مهدي من تونس ضد ابراهيم من مصر وحط هالعلمين على الشاشة وفيها قفص وما في لوين تهرب ولازم تواجه بعض، ما في حدا راح يضوي التلفزيون مش رح يقول بدي اشوف. ما تقنعني يعني there's no way. مين ما تكون، لو انك اماراتي وشفت مغربي ضد جزائري قلت استنى استنى خلينا نشوف شو بصير. يعني لو انك مارق هيك وشفتها على الشاشة رح توقف تشوف. فاحنا اضطرينا، كنا واقعين بهاي الشغلة، بدنا نكون عرب، وهذا اللي ميزنا عن الباقي. ADFC كانت ابو ظبي Fighting Championship بابو ظبي، بتوزع مصاري، عندهم مصاري، بس ما فيها عرب. Cage Warriors كانوا بدهم يفوتوا المنطقة العربية، جايبين اسم انجليزي كبير وبدهم يدخلوا MMA على المنطقة، بس ما في عرب. فاحنا ميزنا من الباقي كان انه we Arabized MMA. لو ما عملناه بالعربي كان ما حدا اهتم، كان زيي زي اي حد تاني. بس احنا عملناه عربي، تركيز على مقاتلين عرب، نروج الرياضة، نروج المقاتلين، نروج الأندية، عشان كل الرياضة تكبر مع بعض. وبس تكبر كفاية نصير نقدر نجيب الأجانب زي ما كان عم ببدأ يصير بآخر موسم من Desert Force. فهاي هي الخطة كانت، بس ما لحقنا احنا ننفذ المرحلة الثانية من الخطة. يعني أنتم في المفاوضات أنت تقول أنه سبب يعني موافقة ال MBC عليكم أنتم كان لأهدافكم اللي هي تعريب الفنون القتال المختلطة والتركيز على العرب. أولاً. صح؟ هذا أولاً. واحد. okay. إشي تاني كان كتير مهم معانا، كان بس عملت ال presentation لمدير MBC Action وقتها، مدير القناة، رحنا عليها انا وزيد ابو سعود بتذكر. بس عملنا ال presentation له كان على iPad، دخلت ال iPad معي presentation وحطيت له ال fight، شاف دخول لاعبين، سمع التشجيع لواحد وال boo للاعب الثاني، شاف انه في حدا عم بفوت على موسيقى عربية وعم برقص عربي، اللاعب عربي، المدرب عربي، الحكم عربي، البطولة عربية، صاحبين البطولة عربية، الخصم عربي. بعدين بفوت على ال cage وبلش يشوف Nestlé Toll House، Burger King، Luminox watches، Fiji Water. قال من وين عم بتجيبوا هدول ال sponsors؟ قلنا لهم احنا بنشتغل على الموضوع. We go out and we get the brands we know، وبنجيب sponsors، عشان بدون sponsors بالمنطقة ما بتمشي الرياضة. No way. قال لي okay. سألني امتى بطولتك الجاي؟ وكان وقتها في عندنا النصف نهائي. فأنا وأبو سعود طلعنا على بعض، قلنا له امتى بدك إياها؟ فصار يطلع، حكى مع مدير الإعلانات وحكى مع مدير التسويق وحكى مع مدير الدائرة القانونية وحكى مع كل حدا. قال في عندنا بطولة بدنا نروح نشوفها بالأردن، امتى بيناسبكم؟ وإحنا قاعدين معاه. قالنا شهر 3 بزبط. أنا وقتها كنت عم بعمل masters بإنجلترا، إدارة أعمال رياضة. وللأسف يعني قد ما ضليتني رايح جاي على المفاوضات وعلى البطولات ما كملتها، ما كملت ال masters قد ما تعمقت بالشغلة. يعني كان بيتي كان عبارة عن مكتب ب England، كان كله معلق صور مقاتلين و contracts جنبهم، واروح من المحاضرة وبس اقعد اعمل شغل Desert Force. ما يعني احكي لك اني كنت ب England عم بحاول اجيب masters، لا، كنت استعمل كل الدكاترة وكل طاقم الكلية، كليه ادارة اعمال الرياضية بجامعة لوفبرا ب England، ليساعدوني ب Desert Force. يعني قبل المفاوضات كنت اروح على مدير الكلية، رئيس الكلية، ويحكي لي، يساعدني، يعطيني نصائح. ويعني كان تركيزي بحياتي هذا هو، خلص كنت الشغل اللي كان عندي اياه بالحكومة بطل بدي اياه. هاي هي الشغلة اللي عم بحس فيها اني عم بكون مبسوط وعم بقدر to monetize، وشايف لها مستقبل مريح. فاستثمرتنا كل وقتنا فيها، كل إشي. في اختلاف بين التفاوض مع قناة مثل MBC والرؤية مثلا؟ شو الاختلافات يعني اللي شفتوها؟ أصعب كانت صعوبة؟ اختلاف كبير عشان الرؤية كانت جديدة، فاضطرينا نوصل للكبار الشركة من أولها، وكانوا متساعدين وكانوا بدهم ينموا قناتهم وينموا المنتج مع بعض، عشان كنا كلنا جداد على الموضوع. يعني شوف حسن، أنا أحكي لك إياها الصراحة، أنت بتحكي Desert Force وكل العالم شاف Desert Force على التلفزيون وما ضل حدا ما عرف الاسم وانتشر كثير، بس بالنهاية إحنا 3 شباب كنا نشارك ببطولات بأبو ظبي جوجيتسو، وكنا كل يوم نلبس بدلات جوجيتسو ونروح نتباطح، خلينا نحكي زي زمان. ومرة واحدة بس قلبنا بدل الجوجيتسو لبدل رسمية، وصرنا نروح نفاوض الناس. أنا أحكي لك، أنا لما دخلنا على MBC أنا بعرف عن إيش كان عم بيحكوا من ناحية تجارة تلفزيون، والله ما بعرف نص اللي كان عم بيحكوه. بس هذه قصص النجاح الحقيقية يعني اللي مبنية على الشغف وحب الرياضة هذه. صح، يعني كنا نروح نقابل ونحاول نتعلم قد ما بنقدر، بس بالنهاية ما بتتعلم لحد ما الشغلة تصير معك صراحة. يعني كنا نسمع، كانوا يحكوا لنا. يعني أنا أحسن إشي حكى لي إياه كان مدير كلية الجامعة ب England. قلت له أنا رايح عندي مفاوضات، قلت له شو القانون، شو يعني كيف تمشي الموضوع؟ قال لي كيف يعني شو قانون المفاوضات؟ قلت له إيش بقدر أحكي إيش ما بقدر أحكي؟ قال لي أهم بس رح أعطيك إشي واحد، ما في أي إشي ممنوع، ما في أي إشي كتير وما في أي إشي قليل. أي إشي بتروح على بالك أنه ممكن يزبط استعمله. لو هو بده إياك تعمل event بفنلندا وأنت بتقدر تبدأ حرب عالمية ثالثة عشان تلغيها، اعملها. ما في أي قانون لأي إشي ينحكى أو يتفق عليه، أي إشي بزبط. فهاي كانت شغلة كتير مريحة، أنه ما في بروتوكول. أنا دخلت مش خايف من بروتوكول، أنه يسألني سؤال عن غرب أجاوبه شرق عادي، ما بدي أجاوبك، ما بدي أحكي لك هاي المعلومة، مش مضطر. بس قبل هاي قبل ما نصحني هاي النصيحة ما كنت عارف هاي الشغلة، مفكر في زي ال debate تاخذ وقتك لي وقتي وهيك. بس أنا يعني كنا صغار وتجربة كبيرة. يعني أنت تروح، يعني رحنا على رؤية، اتفقنا معاهم، عملنا 4 بطولات، اجوا MBC حضروا الخامسة أو الرابعة عفوا. على الرابعة قالوا خلص، لما اجوا عندنا live وشافوا 2000 واحد عم بيحضر وعم بشجع، وال sponsors نازلين ال signs تاعتهم ومطبوعين على الارض، وناس لابسين sponsors على تيشيرتاتهم، حسوا في اهتمام، في مصاري، في مهارة، في فريق يقوم بالشغله. فمن هناك بلشنا المفاوضات. هلا انت احنا دخلنا على رؤية، قلت لك كانت شركة صغيرة، بدينا مع صحيح رؤساء الشركة خلينا نحكي. على MBC رحنا 3 شباب زي ما قلت لك، شلحوا البدلة وغيروا بدله وراحوا، قعدونا 8 ساعات بغرفه اجتماعات بفندق، وتدخلوا علينا 5 دوائر ورا بعض، فريق دائرة ال marketing، فريق دائرة القانونية، فريق دائرة ال CEO، فريق. 8 ساعات واحنا قاعدين بس عم نستقبل ناس. طب بالنسبة لنا it's overwhelming، بس بنفس الوقت عندك 3 مش كتير فارقه عندهم، يعني بنفوت وما عندنا مشكلة بهاي الشغلة. يعني حتى بتذكر في شغله يمكن رح يضحكوا الشباب اذا بحكيها، بس مضطر احكيها. احكي خذ راحتك. في مرة دخلنا يعني كان كل شوي يعني تفوت دائرة القانونية تحكي معنا عن اشياء قانونية، احنا ما نعرف شو نجاوب. معانا محامي ومعانا شريك محامي ومعانا يعني جايبين الناس ممكن يفيدونا، نطلع على بعض ما عندنا جواب، فنستأذن نطلع برا نحكي عن الموضوع. المهم صارت تصير كتير هاي الشغلة. في مرة جبناهم بنقاش، النقاش بلش يميل لجهتنا، هم طلبوا يستأذنوا. طبعا احنا كيفنا، فكرنا انه زي جاب جول يعني بالمفاوضات. طلعوا هم يناقشوا بين بعض، احنا قاعدين جوا حطينا فيديو لغنية برازيلية على ال big screen، على البروجيكتور، على ال big screen، غنية يعني رقصها كتير مش إشي بنحط بهيك وضعية. وعم نضحك وعم نمزح وهيك أشياء، ولا فاتوا هم بوجه جادي هيك، طلعوا على الشاشة، طلعوا علينا، نحن نطلع عليهم نضحك، صاروا يهزوا براسهم هيك، قعدوا قالوا احنا مش عارفين كيف نحكي معاكم. قلنا لهم ممتاز، يعني هذا هو اللي بدنا اياه، عشان احنا ما بنقدر نلعب على مستواهم تاع التلفزيوني وهاي الاشياء. يعني احكي لك انه بقدر اناقش معاهم هاي الاشياء، ما بقدر. اضطرينا نطلعهم من البيئة اللي هم مرتاحين فيها وندخلهم على بيئة تانية. فحطينا هاي الشغلة عشان نكسر الرسميات ونعرف نحكي معاهم بطريقة يعني كاجوال اكثر. فكان في فرق بين المفاوضات هون وهون، وكان يعني درس ما بنتسى المفاوضات مع MBC. هل كان في طلب منهم بالتركيز على سوق معين؟ يعني شو يعني هل قالوا لكم ان احنا مركزين في السوق السعودي مثلا ولا السوق المصري، ولا قالوا لك احنا نبغي منتج يشمل كل العرب يعني كل دولة بدون ما نركز على يعني سوق معين، سواء كان سوق عنده قدرة للصرف مثلا أو أي سوق ثاني، يعني على حسب التعداد السكاني؟ هل كان في أمور يعني في statistics الموضوع، في أمور يعني دراسات يعني حطوها قدامكم؟ يعني لا، احنا لما دخلنا على المفاوضات معاهم وهم وضحوا هذا الحكي، يعني لازم كل حدا يعرف هذا الحكي. عفوا، MBC قناة سعودية، سوقهم الرئيسي السوق السعودي. مزبوط انه اغلبية المنطقة بتحضر MBC وقنواتهم الموجودة، ولكن سوقهم الرئيسي السعودية. اذا ما عم بيمشي بالسعودية ما عم بوصلوا لاهدافهم، ما عم بيحققوا اهدافهم. فبس دخلنا قالوا لنا انتم بتطبقوا كثير الخطة تاعتنا. MBC Action عم بتبلش تعمل، بدل ما تضلها تشتري من الغرب من برامج وافلام، عم نصير نعمله عربي. فوقتيها كانوا محللين من خلال دراسات انه في 5 اشياء الشاب العربي بحبها: سباق سيارات، قتال او اكشن، هم 3 اشياء عفوا، سيارات، قتال، مصارعة ترفيهية او رياضة، ولا جنس، سكس. واحد منهم ما بيقدروا يحطوا إشي عنه اللي هو السكس. يعني حتى المصارعة اللي بحطوها ما بيقدروش يحطوا المصارعات البنات. فحطوا برنامج Driven بالعربي، وحطوا اكشن يا دوري عن الدوري السعودي. صحيح. ولما اجى على موضوع قتال اجى Desert Force Arabized. فكانت هاي الخطة ليوفروا للشاب العربي كل الاشياء اللي بحبوها بقناه واحدة. فلقوا انه Desert Force اكثر شيء مطابق على الخطة تاعتهم، مش ADFC ولا Cage Warriors، ولا وقتها كان في RFC يعني برضه بالاردن. ف ما يعني بدون ما يحكوها، السعودية مهمة بالنسبة لهم، مش مضطرين يحكوها، ما احنا فاهمين هذا المنطق. واحنا بالنسبة لنا السعودية مهمة تجارة، يعني لازم يكون المنتج تاعك ناجح بالسعودية كمان. فما كان في طريقه تنحكى انه لا ركز هون او ركز هناك. لما كنا نلف المنطقة احنا كنا مسؤولين عن وين بدنا نروح، مش هم. هل تعتبر ان السوق السعودي مثل السوق الامريكي في المنطقة عندنا؟ يعني السوق الامريكي في مثل يقول اذا بغيت تنشر اي رياضة او اي شيء في العالم، اذا نشرته في امريكا نشرته في العالم. هل ينطبق هذا الشيء في الوطن العربي على السعودية؟ يعني اذا مشى مشروع في السعودية بيمشي مثلا في باقي او انك تبي، يعني اذا تبي تمشي مشروع معين اذا مشى في السعودية خلاص سيعزز في باقي الدول العربية؟ لا. okay. لا، ما بحس انك ضروري تمشي إشي بالسعودية لتمشي بباقي المنطقة العربية. بالعكس، بحس اذا بمشي بباقي المنطقة العربية السعودية راح تستقبله هي. okay. اذا بنشوف اغلبية ال franchises بالعالم العربي قلال اللي بيطلعوا من السعودية، اغلبيتهم بيطلعوا من خارج الخليج وبيفوتوا على السعودية او على الامارات. اذا مشي هناك منيح، بس مش ضروري ليأسس المنتج. يعني انت بالاخر بتروح على السعودية عشان تستفيد من القوة الشرائية اللي عندهم اياها. صحيح. بالاخر بتروح على الامارات عشان تستفيد من القوة الشرائية، بس مش ضروري تبدا هناك. بس منيح توصل هناك بمرحلة معينة من مسيرتك. احنا بالنسبة لنا كان بدنا نوعي الرياضة كل مكان، ومش حتقدر توعيها بس على التلفزيون، لازم تروح تختلط مع الناس، لازم تروح تأسس علاقات، لازم تروح يشوفوك وتشوفه. لما عملنا أول بطولة بالسعودية عملنا تدريب مفتوح لكل حدا حابب يكون رياضي برياضة الفنون القتالية المختلطة، إجا 70 واحد لعبوا قدامي، قعدت أحضرهم وقيمتهم وحكيت مع مدربينهم وكل إشي. هذا الإشي مضطر تسويه عشان الناس يحس. إذا من هال70 واحد لليوم ضايل 7 أنا مبسوط، وإذا هدول ال7 عم بتمرنوا لسه وبيعلموا اللي بعديهم أنا برضه مبسوط. فهاي الشغلة من الأساسيات لازم. طيب خلينا ننتقل إلى تنظيم المباريات، ال matchmaking. أنت ذكرت أنه انضميتوا لل MBC Action في وقت ال Grand Prix أو بما يسمى البطولة، على حسب الأوزان طبعا، عشان خلق بطل عربي في المنظمة بدت. لكن أبى أتكلم عن ال matchmaking، لأن أنا أعتبر هذا ما أدري إذا تقول علم أو فن، لأن من أصعب قد يكون من أصعب المهن. لأن أنا مثلا كمحب للرياضة ممكن أقول أبغى أشوف هذه المباراة وهذه المباراة، لكن لما تكون مهمة وأنت مسؤول عن 10 مباريات، إذا نتكلم على طول السنة يمكن توصل يعني 100 مباراة، محتاج إلى فن نوعا ما في اختيار فلان ضد فلان بناء على معطيات كثيرة، العمر، ال record، الإحصائيات كثير ممكن تشوفونها. لكن أنا أبغي أعرف من ناحية ال Grand Prix واختياركم لأفضل المقاتلين في الوطن العربي على أساس يمثلون الأوزان المختلفة، كيف بدأ ال process هذا يعني النظام عندكم؟ لما okay احنا وصلنا على ال Grand Prix، على ال Grand Prix الأساسي على رؤية، وصلنا لمرحلة النصف نهائي. نهاية هذا الحدث كنت قاعد أنا ورئيس رئيس قناة MBC Action ورئيس الإعلان، إعلانات على MBC Action اللي بيجذب يعني إعلانات لإلهم، ومدير التسويق، هدول الثلاثة. وخلصت البطولة قالوا ما تعملوا النهائي، النهائي عنا. بلشنا المفاوضات، خلصت المفاوضات، وصلنا شهر 9 اللي هو المفروض يكون النهائي، شهر 9 2012 عم نحكي. احنا كنا عاملين نصف نهائي بشهر 3. حكوا لنا قبل بشهرين قالوا لا لا ما بدنا نعمل نهائي، بدنا نبدا Grand Prix جديد عشان بدنا نفهم الجمهور العربي هلا مش بس الاردني. فاحنا حسينا انه هذا كمان كان حرام على اللاعبين الواصلين النهائيات اللي المفروض يتوجوا ابطال. فقلنا منتوج الابطال هيك هيك وبنعمل Grand Prix جديد ليجيب لنا متحديين للابطال. Okay. فبرضه الرياضة ال MMA ما فيها قانون واضح انه لازم تعمل هيك، الا اذا انه Grand Prix والفايز بيلعب مع الفايز لحد ما نوصل على شيء معين. بس كشكل عام ما في قانون، يعني اللي بيزبط معك هو اللي تقدر تنفذه. فاحنا قلنا بدنا نمشي هيك. فوقتها كان ابراهيم الصاوي واصل مع النهائي مع هاشم الخاخه، وكان يعني هدول اكثر اثنين رح نتذكر اسمائهم، الباقيين مش رح نتذكرهم يمكن. فهدول الاثنين كانوا واصلين على النهائي وما بدي اياهم يرجعوا يمشوا بالطريق من اول وجديد، عشان بنيناهم بسوق باسواقهم بالاردن وبمصر، حرام نقطع نصيبهم نخليهم يرجعوا يبلشوا من اول جديد بس عشان رحنا MBC. ومنه منفرجي الجمهور انه في فرق بين لعيبة ولعيبة، الابطال والمتحديين لهم قيمة اعلى من اللي عم بيبدوا بدهم يوصلوا لهي المرحلة. فلما صار في وقت نعمل ننقي المقاتلين لل Grand Prix الجديد، كان مارق سنتين من اول بطوله، وكان في كتير اهتمام. صار يجونا عرب من برا العالم العربي متغربين بدهم يلعبوا، صار يجينا لاعبين داخل العالم العربي اللي عم بيمارسوا هاي الرياضة بس ما حدا بيعرف عنهم عشان ما في وين يلعبوا، وصار يطلعوا بطولات صغيرة يمين وشمال من هون ومن هون، بدهم يساووا زي Desert Force. وكنا احنا مبسوطين على هاي الشغلة، عشان كان بمعنى الكلمة بلعب مباراة مباريتين بشوف كيف مستواه بقدر اخده دغري. كان اسهل منها اخذ لاعب انا ما في، يعني انا بالبداية كنت انا the matchmaker من عده الاشياء الثانية، غير انه نروح على المفاوضات، غير انه اطلع على التلفزيون، غير انه تعمل حجوزات طيارة، غير انه تعمل كل شيء. يعني كنا ثلاث شباب زي ما بحكي لك، كنا ثلاثة. يعني طول سنة 3 سنين لحد ما بلشنا نوظف ناس. كنا ثلاث شباب بنسوي كل شيء، وكان عندنا خبره بالرياضة اللي هو شيء كثير مهم. حلو موضوع ثلاث شباب، ترى حتى ال UFC كانوا ثلاث. صح، مزبوط مزبوط. فثلاث شباب وكنا عندنا خبره قتالية، فننقي مقاتلين ونشوف ايش المثير للناس وايش لا. سهل مزبوط، كل واحد عنده ذوقه. يعني بيجي واحد زي ابو سعود بس يشوف fight MMA على الارض بشجع زي ولا حدا تاني. يعني يمكن انا ما انفع لهالقد من مباراة الجوجيتسو على الارض ب MMA، بس يعني كل واحد بيجي من جهة وبيحكي بيعطي رايه وبنستنتج لشيء. فننقي اللاعبين صار سهل. هلا كيف نحطهم مع بعض بطريقة tournament؟ كنا نعتمد على السجل، على ال experience اللي عندهم اياها، على المباريات اللي اذا حدا انصاب ندخلهم كمان. فبالمرحله البداية، بالمرحلة الاولى ما كان كتير مهم ال matchmaking. ال matchmaking صار مهم بعد ال Grand Prix، عشان يعني مثلا اذا ربع نهائي لعب فلان ضد فلان وفلان ضد فلان، مش ضروري احطهم يلعبوا ضد بعض، يمكن اخذ حدا من ربع نهائيين ثانيين عشان يتطبقوا، عشان يصير النهائي احلى مثلا. صح، لان في نظام البطولات اصلا او ال Grand Prix انت صح ما تحتاج matchmaker، لان اللي فايز من هالمباراه بيلعب مع الفايز من المباراة الثانية. ف يعني بس احنا عمرنا ما كنا نحطهم على التلفزيون بهالوضوح، عشان اذا الربع نهائي هاد ضد هاد ما حبيت المباراة بتحطهم. فاهم قصدك، ببدلهم. ومنه عشان يكون النهائي احلى، ومنه عشان تبني اللاعب، ومنه عشان تراقب مين من اللعيبة عم بيجي متابعه. يعني وقتها كان ال social media عم تبدا تقوى بالمنطقة، صرنا نشوف مين عنده followers، مين بال weigh-ins بيجي بشجعه، مين قاعد بالجمهور بيحمل علم الكويت ولا بيحمل علم اي شيء. صرنا نتابع هاي الاشياء برا عشان نفهم مين، عشان الشغلة مش بس بمين بيستاهل يلعب، في اشياء تانية. هاي بالاخر تجارة كمان، لازم كل حدا يفهم هاي الشغلة. بالاخر انا بدي احط اثنين راح يجذبوا ناس اكثر يحضروا عشان تطلع قيمتي بالسوق واعرف اجيب رعاة زيادة، عشان هيك عشان اعمل فلوس. بنتكلم عن هالنقطة في وقت لاحق، لكن انت ذكرت مباراة هاشم أرخاغة وإبراهيم الصاوي بالذات، هذه أول المباراة. نزال على لقب بالعالم العربي، ولليوم أكبر مشاهدة بتاريخ العالم العربي لنزال عربي MMA. شو السبب ظنك؟ أنا الحين أول مرة أعرف أن التخطيط كان من مرحلة رؤية. هل بسبب القصة مثل ما يقولون اللي بدت في مرحلة رؤية بينهم ووصولهم إلى هذه المباراة ضد بعض، يعني عشان هذا السبب لاقى استحسان يعني هذا العدد من الجمهور اللي حضرها في على اليوتيوب أو حتى على التلفزيون؟ السبب اللي هاي المباراة كان لها شعبية كتير كانت شغلتين، ثلاث شغلات. أول إشي هاشم بنيناه بطريقة كتير كويسة، يعني هاشم لاعب أول مرة تعرض للرياضة هاي كلها كان لما عملنا ال Capital Challenge بالأردن وإجوا كل اللعيبة الجوجيتسو اللي جبت سيرة أسمائهم قبل شوي. هاشم كان متطوع يستقبل المقاتلين بالمطار ويوصلهم للأوتيل، هيك تعرف على الرياضة. وبعديها صار يجي على team مرزا يتمرن جوجيتسو، وصار يحضر MMA، صار يتابع boxing، صار يحب كثير الملاكمة، وصار يمارس لمستوى صار يربح كل شيء على حزام ابيض وازرق بالمنطقة وحتى باوروبا. وصار يروح على اندية ملاكمة يتحدى الملاكمين اللي عندهم، يعني عنده روح منافسه رائع. وكنا نجيب له ترويج من مواقع الكترونية، من تلفزيونات، من مجلات. يعني دور صاحب البطولة يروج الرياضة ويروج المقاتلين ويروج النزال، هذا دوره، يخترع قصة لهاي الشغلة. ففي عندك البطل الأردني، وجه ال MMA الأردني خلينا نحكي. بعدين في عندك إبراهيم الصاوي، knockout ورا knockout بالمباريات تاعته، المباراة بالاردن، الجمهور الاردني خايف منه، هذا الصاوي من وين جاي هذا يعمل knockouts يمين وشمال، هذا اذا وقع الاردني قدام 5000 واحد شو بده يصير؟ فصار في خوف من الصاوي. الصاوي عمل دور تاعه، ومتوقعين اثنين يلعبوا على اللقب. هلا اللقب تاعهم ضخم، بطل بس لقب نهائي، صار هلا قدام كل العالم العربي. عفوا. بس يعني نقطة بذكرها، يعني شعبية هاشم أرخاغة يمكن أنا أشوفها أكثر من أي مقاتل صحيح ثاني في الأردن. شو السبب ظنك؟ يعني حتى إذا شفت عودته بعد فترة انقطاع طويلة في بريف، التفاعل الجماهيري معه غير طبيعي، يعني كمقاتل رغم أنه غاب فترة طويلة لكن ما زال نجم بالنسبة للجمهور الأردني. شو الأسباب ظنك؟ يعني على حساب أردنيين كثار يعني ما زالوا يقاتلون واستمروا في القتال كل هالسنوات. محمد، هذا اللي عم بحكي لك إياه، استثمرنا بترويجه. وغير هيك هاشم بني آدم اجتماعي، ما بيروح على النادي بيقعد فيه 8 ساعات وبيروح على البيت كل يوم. شخص بيروح بيختلط مع ناس، بتعرف على ناس، بيروح بتعب على حاله، بيشتغل، بيروح بيلاقي على بدور على الرعاة، بتعرف على ناس، بيشوفهم. ما بيروح بيقعد 8 ساعات بنادي وبيروح بيروح على البيت، وبيقعد 8 ساعات بنادي وبيروح بيروح على البيت، وب8 ساعات بنادي بينام وبياكل وبيصحى وبيعيد. طب انت في عندك اشياء تانية لازم تشتغل عليها، هو كان يشتغل عليها. الشاب عقله نظيف، هلا محامي باكبر الشركات بالاردن، مش محتاج الفنون القتالية المختلطة. هاشم معلومة جديدة هذه، مو محتاجها. هاشم مرتاح لو قاعد بالبيت هذا وبيشتغل من 9 ل 5 كل يوم، بس روح المنافسة اللي عنده اياها، وكمان فتح نادي جديد بده ترويج له، بيأديه ليعمل هاي الشغلات. عاد هو بالبداية كان حابب يكمل، بس هو مش بحاجة للفنون القتالية المختلطة. مش اذا هاي الشغلة ما بتزبط معاه ما بتنتهي حياته لهاشم، بس روح المنافسة اللي عنده اياه شيء بجنن. بحب يتحدى حاله، بحب يتحدى الناس. وروح المنافسة شفناها في المباراة نفسها، يعني بعد من اول ركلة، يعني ركلة كانت نظيفة وعلى الهدف. وهذا هو ثالث شيء. شوف، في عندي لاعبين بتاريخ Desert Force بيعبوا صاله، اللي هم حيدر رشيد وهاشم أرخاغة. كانوا الاثنين ينافسوا بعض على مين ببيع تذاكر اكثر. تخيل ما احلاها المنافسة بالنسبة لي. طبعا هدول الاثنين كانوا الوحيدين اللي كانوا فاهمين اللعبة تجارة لليوم. يعني هدول كنت احكي لهم انا ما بقدر اعطيكم pay-per-view زي ما بتشوفوا بامريكا، بس اذا انت بتعبي الصاله بعطيك نسبه من التذاكر. باقي الناس مش مستعد يشتغل سانتي على يروج حاله او يبيع tickets او يقنع ناس يجي، وبده ياخذ المعاش تاعه وبده ياخذ free tickets. هدول الاثنين كانوا يتعبوا، يبعتوا اخوانهم، يبعتوا اولاد عمهم، يبعتوا اصحابهم يروحوا يوقفوا يعملوا stands تكلفتهم عشان يبيعوا، عشان يصير في جمهور عندهم. وانا اكافئهم. اكثر ناس اندفع لهم لليوم هاشم وحيدر، بس من وراء السبب انه كانوا يعبوا القاعات. اي مباراة بيلعب، اي event بيلعب فيه حيدر راح يكون full، واي event بيلعب فيه هاشم راح يكون full. ولما اجوا MBC حضرونا حطيتهم الاثنين بنفس البطولة عشان تتاكد انه الجو كان إشي تاني. الجو كان إشي تاني، ما كان في كرسي فاضي ولا واحد، كله sold. الاثنين اجوا سلموني حق التذاكر بايدهم، وطلبوا مني اعد الاثنين قدام بعض عشان يشوفوا مين فاز وعشان يبلشوا ببعض. ما الباقي ما بده هذا الحكي، الباقي بده يروح يتمرن، ياكل، يكون زي ما بيحكوا بالانجليزي gym rat، ما بيطلع من الجيم، عشان بعدين يلعب بطوله بوقف لك بالحمام بعد البطولة بيمد له ايدك بده مصاريه، بعدين بده يروح. احكي له ترويج بزعل، احكي له مؤتمر صحفي بزعل، احكي له weigh-ins بزعل. طب روح اشتغل على حالك. انت دخلتني عند يعني سؤال كنت بطرحه، يعني في انا اظن سؤالك ما جاوبته ابدا. لا لا ما يعتبر، بس الحين انت فتحت الموضوع. زين، في انتقادات كثيرة، يعني احنا حتى يعني حتى الوقت هذا الحين مضينا في البودكاست حلوين وهذا، بس يعني لازم افتح معك الموضوع لان صراحة كنت اسمع كثير، وانت طرحت الحين اعطيتنا يعني جزء من في انتقادات صراحة كانت من المقاتلين ان Desert Force ما كانت تعامل المقاتلين بشكل جيد، منها ماليا وامور كثيرة يعني معاملة الى اخره. يعني هذا كان يعني هذه كانت معظم الانتقادات اللي كانت تجيني انا شخصيا يعني. وانت ذكرت واحدة من، انت يمكن ذكرت نوع من انت فرقت الحين بين طريقه هاشم وحيدر اللي انت شفتها مع يعني بمعنى انهم فاهمين كيف تلعب اللعبة هذه. بس كمان حسيت انه في انتقاد لبعض المقاتلين اللي ما يعني ما قدروا انهم يوصلون لمرحلة الاثنين في فهم هذه الرياضة. لا كلهم حسني، مش بعد المقاتلين، بقدر اسمي لك اسماء بس كلهم، وانديه ومدراء اعمال، بس صار كمان واحد فيهم يفهم، صار يحط مدير اعمال من النادي تاعه. هذا كله عم بيشوفه من رياضات تانية بده يطبقه بال MMA وهو مش فاهم. okay انا مش فيلسوف زماني بال MMA، بس انا اللي بلشتها، انا اللي اسستها، انا اللي عارف وين راح تروح ووين كانت، عشان انا عم بسوق الباص. طيب مقاتل، كل مقاتل بده يجي يحكي لك انا بستاهل هالقد وانا بتعب على حالي هالقد وانا بيطلع لي هيك وهيك وهيك. تمام، ما بدي احكي من ناحية، انا بدي اشلح طاقية Desert Force، بدي البس طاقية مشجع. المشجع او المتابع بيعمل حاله بيهتم بقديش بياخذ اللاعب وشو بيطلع له وهيك اشياء، بالنهاية مش مهتم بهذا الحكي. بالنهاية المتابع بده يشوف نزال قوي، قصة جيبه على النزال، تخليه يحضرها، تخليه يتحمس عليها، وبده هذا المقاتل ينفذ. ولما احكي ينفذ شو قصدي؟ ينزف، بده اياه يتغلب، بده يشوف نزال قوي، بده يشوف اللي عمله هاشم وابراهيم. ما بدي اشوفه بتباطح فوق الواحد 5 دقائق وبياخذ جولة نقاط 3 راوندات ورا بعض، ما بده يشوف هذا الحكي. بحكي كمشجع. بدي اشوف ركلة على عينه تكسر عينه ويرجع يقوم وينزله ويبزق دم وعينه تنفخ هالقده، هذا بدي اشوف انا كمشجع. مش هاممني قديش بتعمل بعديها. Okay بيستاهل، اندفع له 10,000، 5,000، 20,000، بيستاهل. قبل هيك مش فارقه عنده. Okay هلا خلينا نلبس طاقية Desert Force. طيب انت مقاتل عندي محمد حسني. محمد حسني انا جيت على ابو ظبي عملت event بوسع 3000 بني ادم، ما اجاني 1000 واحد، في بس 7 كراسي كاتبين حوسني عليهم على تيشيرتاتهم وقاعدين، وهدول 7 تذاكر ببلاش. طب يا زلمة ما في حدا بده يجي يشوفك؟ لو اوقف بالشارع وابول بيجي بعيش 200 واحد بيحضرني. ما في حدا بده يشوفك؟ طب اذا ما في 200 واحد بده يشوفك انت، اذا اصحابك وعيلتك ما بدهم يشوفوك، انا شو بدي فيك؟ اذا اصدقائك وعيلتك واي حدا بتعرفه من حياتك مش مستعد يحط $10 يحضر نزال انت فيه على التلفزيون ويشجعك، انا شو بدي فيك؟ انتوا كنتوا تحصونها بعدد المتواجدين في المكان اللي انتوا فيه، ولا مثلا مواقع التواصل الاجتماعي او حتى ال ratings مثلا في عند ال MBC؟ كنا نراقب اول إشي ال TV ratings، ثاني إشي ال social media، ثالث إشي حضور الجمهور وانفعاله لكل لمقاتل معين مثلا. لا احنا دائما كنا يعني خلينا نبدا من سنة ثالثة او سنة ثالثة وطالع بلشنا نغير كيف نتطلع على المقاتلين. صار في مثلا 10 مقاتلين او 20 مقاتل هدول بدنا نركز عليهم هاي السنة. Okay هذا ال matchmaker صار اللي كان يجينا، يعني اذا نحكي matchmakers، اول واحد جبناه كان اظن اشرف شيشاني، بعدين اجى يوسف نصار، بعدين طاهر حمدان. ال matchmaker ببلش all the athletes except هدول العشرة. هدول العشرة بيطلعوا من عندنا شو بصير فيهم يعني. من الادارة خلينا نحكي، عشان هدول محددين بنكون مع MBC منسقين معاهم، بدنا نروجهم، تابعوا قصصهم وروجوا ال social media تاعهم، نزالات لازم تكون مروجه اكثر من الباقي الى اخره. وين كنت انا؟ عن انتقاداتك للمقاتلين اللي يطلبون مثلا اجور عالية وما يجيبون لك. تمام. فمثلا زي ما احكي لك، بنتابع على هدول الاشياء، بنتابع على ال social media، TV ratings، حضور المشجعين، تفاعل المشجعين، وتذاكر. بس لما كبرت Desert Force، لما صار في عندنا ملايين المتابعين على MBC، ولازم اشكر MBC على شراكتهم معنا، كنا شركاء بالمشروع كله مع بعض. ما يعني هم حاسين كمان مين اللي له قيمة ومين ما له. هلا انا عفوا مزبوط انا عم بحكي انه اللاعب له قيمة، ويمكن تحسبوها انه هذا بني ادم بصيرش تحكي هيك حرام، بس انا لازم احكي لكم هاي تجارة. بالنسبة لي المقاتل واحد او صفر، ما له اسم. في جهة عاطفية اكيد، وفي تاريخ، وفي كل إشي اكيد، بس بالنهاية اللي بيميل القرار اكثر الواحد والصفر. بس الناس بتنتقدك، بتقول انه هذه رياضة قتالية وعنيفة وتضر المقاتلين بدنيا على المدى الطويل او حتى القريب، وانت لما تحطهم في بوتقة ان هذا واحد وهذا صفر، انت يعني تشيل الانسانية من الموضوع. مضطر. هل انت موافق على هالشيء يعني؟ نعم موافق، انا مضطر هيك اعمل. انا بس كنت العب بابو ظبي جوجيتسو، اتمرن اشهر وانا اخسس 20 كيلو واروح على البطولات تاعت ابو ظبي، قديش كان يندفع لي بس اخذ اول؟ $500، وكنت اكيف عليهم. $500 ارجع فيهم على البيت احكي لابوي مش لازم تصرف علي لشهر، افكرهم شيء ربحتهم. طيب انا ابدا الفنون القتالية بالعالم العربي باسعار امريكا؟ لا طبعا. ابداها باسعار اوروبا، اسعار اليابان، اسعار الاسواق المتطورة بالرياضة هاي، والرياضة نفسها متطورة. ما بقدر. هناك في اشياء تساعدهم محمد، في اشياء تساعدهم. انا معك، بس دقيقة. انا حكيت لك بالبداية لما كنا نحكي عن الجوجيتسو شيء واحد، قلت لك دائما في جيل بنمو رياضة بروح ضحية. هل اول جيل تاع مقاتلين Desert Force اضطروا يروحوا ضحية. الابطال بالنهاية صاروا يروحوا، صاروا ياخذوا معاشات كويسة. هلا شركات جديدة عم تدفع اكثر. احكي لك ليش عم تدفع اكثر شركات الجديدة؟ ليش؟ عشان حكيت معهم كلهم قبل ما يبدوا، وكانوا يسالوني قديش بدفع للعيبة، وانا اعرف لما كانوا يجوا يشمشموا بدهم يعرفوا معلومات، يجيبوا 80 واحد بالطيارة يقعد يراقب شو Desert Force بتعمل backstage، اروحهم، يكون عنده واحد ماسك كاميرا قاعد بيصور شو عم نعمل، نروحوا من backstage، يكونوا الشباب اللي عندنا مستحيين يحكوا لهم هيك عشان مفكرين ضيوفنا، اروح انا احكي له انت والكاميرا برا. كانوا يسالوني قديش بتدفع للاعب، كنت ازيد 5 اضعاف الرقم. هلا عم بدفعوه لان انت اعطيتهم رقم. هلا عم بدفعوه، وعشان هيك صاروا محرقة مصاري. اول واحد فينيكس ما ضاين 4 بطولات، روح، كان راعي ب Desert Force. خليك بالمجال اللي تفهم فيه، خليك بال marketing. عمل بطولتين، صار في قضايا قانونية ببلده، هرب من بلده، روح، تسكرت البطولة. البطولة الثانية Brave عم بدفعوا زيادة على اللعيبة وما عم بيجيهم أي شيء مقابله. البطولة الوحيدة اللي تعبت فيها كراسي كانت بالأردن. بالبحرين لما يعمل بطولة Desert Force عبت أكثر منهم. إذا ببلدك تعمل بطولة أنا بساوي أحسن منك. بالأردن بنى على اللي إحنا عملناه، لليوم ما عم بيجيب إشي جديد، وأخذ معلومات غلط and he's overpaying. أنا آسف إذا لاعب هناك عم بيقولوا أنا هذا وقتي وحياتي وأبصر إيش، أنا معاك، بتستاهل كل خير وبتستاهل كل مال بالعالم، بس إذا بدنا نحكي من ناحية تجارية، أنت شو بتجيب لي وأنا شو بقدر أعطيك، 80% من مقاتلين المنطقة ما بيسووا اللي بياخذوه. sorry، انا اسف، انا اسف اذا هذا بزعل المقاتل. في مقاتل معين طلب مني معاش على القتال $5000 خلال فترة نهاية Desert Force. السنة قعدنا نفاوض على الموضوع. قلت له بس مرة خذ تذاكر وبيعها مرة، حط جهدك مرة فيها مرة. أنا ما بدي أبيع، أنا مش شغلي أبيع تذاكر، هذا شغلك على عيني وراسي. أنا كمان شغلي أدفع لل asset تاعي زي ما هو بيجيب لي. أنا جايبك عشان أربح عليك. يمكن هذا حكي واحد بيقول أنت بتتاجر بالناس أو بتتاجر، لا، هاي هي رياضة القدم، نفس الإشي. مبابي جايبينه عشان نستفيد منه، كريستيانو رونالدو جايبينه عشان يبيع لنا تيشيرتات، راح أدفع له بس هو راح يجيب لي 100 مليون بالسنة. ميسي راح ياخذ 102 بالسنة بس راح يجيب لي مليون، 100 مليون. MMA نفس الإشي. هاشم وحيدر كانوا يجيبوا لنا مصاري، كنا ندفع لهم أكثر. روح على السعودية لعب سعودي ما بيجي حدا يحضره. روح على الإمارات لعب الإماراتي ما عم بيجي حدا يحضره. طب شو أعمل؟ أوزع مصاري؟ كونر ماجريجر أقضيها هيك؟ إيش أعمل؟ مزبوط بيزعلوا، حقهم يزعلوا، هاي مصاري هم لازم ياخدوها عشان بتعبوا على حالهم، بس أنت لازم تجيب لي أنا مصاري كمان عشان أنا بعطيك ال platform لتفرجي مهارتك، لتفرجي شغلك، لتطور نفسك، ولتصير أحسن. إذا أنت مش قادر تستفيد من هذا ال platform لتفيد حالك وتفيدني، ما بدي إياك، ما بدي إياك. بس أنت تشوف هذا كان سبب رئيسي في تمرد المقاتلين اللي هو دائما Desert Force؟ دائما التمرد هاي شغله طبيعية. انا بالاخر جبت matchmakers عشان ما عم بلحق اجاوب على 88 مقاتل يوميا. بعدين المقاتلين ما بيحكوا معك باوقات العمل، ما بيحكوا معك من 9 ل 5 الصبح، من 9 الصبح ل 5 العصر. بحكيك بس يروح من تمرينه بالمغرب، تكون الساعة 2 الصبح هون، بكون قاعد عم بتعشى مع مدربه بعد التمرين، برن عليك، او بالقاهرة او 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 او. هل كنت تفضل أن تتعامل مع مدراء أعمال بدل مقاتلين مباشرة؟ أنا بفضل ما أتعامل مع حدا، بفضل أعطيه أنا بفضل أعطيه ورقة وهو يوافق عليها أو ما يوافق عليها. Straightforward. Straightforward. ما بتلحق. أنا إذا كل نزال بدي آخذ وأعطي مع المقاتل ما بقدر. 88 مقاتل كان في بالآخر. أنت موقع contract ل6 نزالات، كل نزال بدي اقعد اتناقش معك ما بقدر. و MBC ما كانت طرف في هذه العقود مع المقاتلين ابدا؟ ما لها دخل. MBC ما لها دخل باي شيء تقني له دخل بالرياضة، واحنا تدخلنا التلفزيوني يعني خلينا نقول محدود 70-30. Okay، اذا بناخذ 100% يعني سوينا 70%، احنا 30%. وهذا كان سبب نجاح Desert Force صراحة. احنا اذا كان بدنا نكون كتير رياضيين بالمنتج كان نخسر اهتمام المتابع اللي مش متعمق بالقتال. فلما تدخل، لما تحسن الناحية التلفزيونية للمنتج تاعك، اجذب ناس اكثر. يعني انت تشوف الجانب الترفيهي والجانب الرياضي مهمين في نفس الوقت، لان لازم. كانت ايضا هناك انتقادات ان طريقه تقديمكم للمنتج كان يلين اكثر للترفيه، لل entertainment، اكثر من ما هو للرياضة، من ناحية مثلا تقديم البرنامج بتواجد مذيعه في القفص في البداية على عكس الرياضات الاخرى، المعلقين او الى اخره، backstage interviews مثلا وراء الكواليس، في نوع من الترفيه، وحتى الاسئلة مستفزة في بعض الاحيان، لان في شخصيات استخدمتوها مثل راعي البرنامج كرة القدم، نسيت اسمه، الأخ السعودي فراج، وليد الفراج. وليد الفراج، وأيضا يمكن الأخت الثانية من العراق كما أعتقد في مي. وراء، يعني مو بشخصيات يعني فنون قتالية مختلطة. هل هذا الشيء تشوف أنه يستحق الانتقاد من الجمهور؟ هلا الجمهور رح ينتقد إيش ما تعمل حوسني. أنا ما بقدر أبسط كل حدا، ما بقدر أبسط الجمهور مع انه من اهم اهدافي انه ابسط الجمهور، بس ما بقدر ابسطه بكل شيء، ما بقدر ابسط المقاتلين بكل شيء، ما بقدر ابسط حالي بكل شيء، ما بقدر ابسط موظفيني بكل شيء. كل يوم لما تطلع من البيت راح تروح بالنهاية النهار راح تعرف انك حتزعل حدا. استحالة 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 يمرق يوم بدون ما تكون مزعل حدا. انت عم بتعامل انا مع بين موظفين ومقاتلين اكثر من 100 شخص يوميا. اذا ما بزعل 100 شخص، اذا ما بزعل 10% 10% منهم بكون يوم ناجح. استحالة. هلا انت بتقول على انتقادات على الاشخاص اللي بنستعملهم، okay، بس خلينا نطلع عليها من ناحية ثانية. ليش احنا عملناها؟ طيب انا رياضة جديدة بالمنطقة وتلفزيون جديد، التلفزيون بده يستفيد مني، بده يروج الرياضة، بده يروجني. انا عم نحط بطولات وعم نحط لعيبة وعم نعمل برامج وعم بيجيهم مشاهده منيح. ايش بنقدر نعمل لنكبر المشاهدة؟ طيب خلينا ناخذ برامج تانية، شخصيات مهمة عندكم نجيبهم لعنا عشان يصير المتفرج مش متعمق بالرياضات القتالية يقول ايه هذا فلان فلان من شو اسمه، شو عم بيحضر، شو عم بيساوي، بالله راح حضرها وقف كتب حكي حلو، شاف اشياء حلوة حكى، وبحكي زي كانه واحد مو فاهم. فانت مرات مضطر تضلك تجيب هدول الاشخاص عشان يفهموا الجمهور اللي مو فاهم. احنا بالعالم العربي في عنا مجتمع الفنون القتالية كلها، يعني جوجيتسو، مواي تاي، جودو، مصارعه، ملاكمة، كاراتيه، كونغ فو، تايكوندو الى اخره. هذا كله بيحضر Desert Force وفاهم الاشياء التقنية اللي فيه. طيب انا بدي جماعة كره القدم، ايش اهم برنامج كره قدم على التلفزيون العربي؟ من اهمهم وليد الفراج على MBC Action. وليد بصير تيجي تحضر عنا البطولة وتعلق فيها وهيك وتروجها شوي، تحكي عنها ببرنامجك، تحط الاخبار طبعا. طيب تاع Driven تاع السيارات كمان، انا بدي مشجعين السيارات. ب 2015 Desert Force بدراسة عندي اياها محل، ب 2015 ثاني اكبر رياضة مشاهده بالعالم العربي كان Desert Force، مش MMA. اكثر من تنس، اكثر من WWE، اكثر من فورمولا 1. تعرف اظن كنا الثالث عشان كان في كريكت، والكريكت مش من وراء العرب، كان من وراء المغتربين الهنود الباكستانيين عشان اكون صريح يعني. ثاني اكبر رياضة. طيب ممتاز، انا بدي اخذ شوي من هدول تاعين ال basket، تاعين الفورمولا 1، تاعين القدم، لازم اخذ عشان انمي الرياضة تاعتي وانمي المنتج. هو بضايقك شوي لانت المتابع التقني الفاهم، معلش تحملها عشان نكبر الرياضة مع بعض، تحملها. ليش ال UFC بيجيب شاكيل اونيل يحضر البطولات ويعمل videos؟ ليش ال UFC بيجيب فلان؟ ليه؟ عشانه صاحب دينا وايت؟ لا، بده يستعمله عشان يروج المنتج. فعشان هيك بنعمل هاي الاشياء. طيب احنا يمكن استرسلنا كثير في هال، ابى اتحدث في شيء مهم، الاكاديمية. الاكاديمية كفكرة مش جديدة في الفنون القتالية المختلطة، لكن في افكار كانت جديدة من طرفكم، خاصة التمرين العسكري الموسم الثاني وغيرها من الامور. حدثنا عن تجربه الاكاديمية وكيف طرحتوها لل MBC Action. على فكرة يعني كمعلومه، قبل ما نبدا الحديث، الان عرفتها، يعني انا ما اتذكر اسماء اللاعبين او المقاتلين في السابق، اكتشفت ان الاكاديمية خرجت بطل حالي في الفنون القتالية المختلطة في منظمة UAE Warriors، اللي هو امين ايوب، تونسي، عنده حزامين حاليا في وزنين مختلفين. استغربت انه كان موجود في ما ادري اي موسم بالضبط، وخسر النهائي حتى ما فاز بالاكاديميه. صحيح. فلما ترجع وتشوف مثل هالبرامج في وقتها كنت تقول شو هالبرنامج، او مثلا تنتقد البرنامج تقول يعني تمثيل، وكان في ناس انتقادات كثيرة انه في تمثيل كثير والمقاتلين مش على المستوى او بس لما ترجع وتشوف مثل هالبرامج، احنا تكلمنا قبل بداية البودكاست عن بعض المباريات اللي شاهدتها قبل واختلاف النظرة الان عن النظرة السابقة. حدثني عن فكرة الاكاديمية وكيف طرحتوها ل MBC Action، وشو رايكم في النتائج اللي طلعت من خلال البرنامج هذا بعد مرور اظن 4 مواسم؟ شوف، من خلال المفاوضات كانوا MBC كثير عارفين واحنا كثير فاهمين اهمية البرنامج الواقعي اللي له دخل بالرياضة، اللي هو The Ultimate Fighter تاع ال UFC، بعلاقته مع Fox ومع Spike، عشان كان UFC على Spike، وكان UFC يمول كل الفلوس ليطلعوا على Spike. ومن نجاح اول موسم تاع The Ultimate Fighter، Spike عكسوا الشغله، صاروا هم يدفعوا لل UFC عشان ال UFC يضلوا عندهم. وهاي هي كانت وين قلبت مسيره ال UFC، وطلعوا من دين 40 مليون وصاروا يعملوا مصاري. فهم كانوا عارفين هاي الشغلة، وكانوا خايفين انه يصير معاهم نفس الشيء معانا، انه نستخدم احنا MBC عشان نكبر ونطلع. فكان كنا دائما حابين نوازن الجهة الرياضية مع الجهة التلفزيونية، وقلنا لهم احنا عرضنا عليهم انه هاي الطريقة بدل ما نعمل برامج تحليلية وهيك اشياء اللي هو جربناه كله، احنا قلنا بندمج الترفيه مع الرياضة من خلال البرنامج الواقعي. بهاي الطريقة نجذب الناس، بتعرفوا على اللعيبة اكثر، بيمشوا بطريقهم، وبرنامج واقعي لكم اول واحد بالعالم العربي بيكون ممتاز. وكان في وقتها البطل عم بيبدا بنفس الوقت، وحتى البطل كان في عنده نفس ال sponsors تاعينا. لحد الموسم الثاني حكينا ال sponsors يا هم يا احنا، وصاروا معانا، وروح البطل بطل يعمل إشي. ف يعني طلعت فكرته من هاي الناحية، انه احنا بدنا ندمج الشغلتين، ولازم نعبي هوا طول السنة، وما بدنا نبعد عن الجمهور، وبدنا الجمهور يضل يتابع قصصنا ويشوف شو عم نعمل، وبدنا النجوم اللي عندنا يتروجوا زيادة عشان تصير القتالات النزالات اهم، عشان يتابعوها اكثر، عشان نجيب مشاهده اكثر، ومع مشاهده اكثر يجينا رعاة اكثر، وهيك بتفتح كمان مع برنامج الاكاديمية، بتفتح مجال اكثر لرعاة ثانيين يفوتوا عليك، تعمل فلوس اكثر. فمن هاي من هذا المنطق عملناه، ولننمي المقاتلين. ما بنقدر نضلنا نجيب مقاتلين على Desert Force لاعبين مباراة مباريتين ليلعبوا ضد اللي عندهم خبره اكثر. فصرنا نعمل الاكاديمية لننمي المقاتلين اللي حابين يفوتوا على Desert Force زي بطوله هو، عشان يفوتوا جاهزين على البطولات الاحتراف. فهذا هو كان المبدا. عشان هيك عملنا يعني في جهة رياضية اللي هو تنمية المقاتلين، اللي هو تعطيهم فرص للمشاركة، ومن ناحية ترفيهية تضلك على التلفزيون تخلق قصص، تخلق قصص للمستقبل حتى للنزالات لسه ما صارت من خلال. بس انتوا تركتوا انت قلت الهواء، بس الموسم الثاني تركتوا الموضوع، يعني شفت مشاركة محمد غربي دخلتوا محمد غربي دخل على الموسم الاول. محمد غربي لعب مباراة واحدة كبديل ب Desert Force. بس في مقاتلين يعني دخلوا عالم المحترفين وبعدين فجأة شفناهم في مثل احمد لبان مثلا. غربي اجى علينا من بطولة ثانية وكان ك test. هلا هو فاز مباراته بالاحتراف، دخلناه احتراف، بس بعدين he got demoted يعني للأكاديمية عشان كان بدنا أكثر منه. هو طبعا ما في شيء غلط الموضوع، انا بس اقول لك انه ترى حتى في ال في المو... في ال reality shows الثانية في ال UFC كلهم محترفين. على سبيل المثال سيلفستر سابا كان لاعب معانا 3 بطولات، وحكيت لمدربه يا راح اروحه يا يدخل لك يا يدخل الاكاديمية، بياخذ له chance ثانية اذا مع الشهرة او مع ال results برجع منيح. okay. وما زبطت معه، ما زبطت معه. ف هاي هي عشان هيك طلعت خطة الأكاديمية. والأكاديمية صراحة كانت رائعة، يعني مزبوط في شوية تمثيل، يعني لازم، يعني برامج الواقعية بتحضرها على التلفزيون 80% منها تمثيل. احنا لسه كنا كتير أقل من هيك صراحة، يمكن كان 20% منه تمثيل. يعني بكل يعني بكل الأشياء اللي عملناها بالأكاديمية بالأخص بالموسم الأول، في إشي واحد معين اللي كان تمثيل من الموسم الأول. شو هو؟ اللي هو كان ال prank، المزحة اللي عملها سيلفستر سابا مع احمد شادو او من مصر، من مصر، اللي حلق له شعر وهو نايم او وقف له محل وهو نايم، هذاك ارتعب بنص الليل وصار يصيح. كانت متفق عليها بين المصور وسيلفستر سابا، حتى طريقة حكي سيلفستر كانت واضحة. بس هو ما كان عارف، المصري ما كان عارف. فهاي كانت الشيء الوحيد من الموسم الأول. هاشم بس نط فوق ال cage وضرب حدا من المقاتلين. نعم، وطلع بتذكرها. 30 واحد على ال cage هذه هذا كله صار قدامي أنا وزيد. ولو ال audio شغال تاع المايك وقتها، عشان اضطروا يعملوا تو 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 قد ما حكينا، كان سمعوا انه قديش الموضوع ما كان، هذا كان كله 100%. ما عندنا وقت كثير، بس خلينا نتكلم عن، انا ما بقول نهاية Desert Force لأن ما اعرف شو المستقبل، يعني المنظمة هل بترجع او لا، لكن بما انك ذكرت اللي صار في الأكاديمية، صحيح انه بعد اللقطة اللي تكلمت عنها اللي هاشم وصارت الضرابة داخل القفص يعني كانت نوعا ما مهزلة في الروح الرياضية من المقاتلين وحتى بعض المدربين اللي كانوا موجودين في الحدث هذا، وممكن الكثير تكلم عنها في ذاك الوقت. هل كان هذا، وأيضا كانت في يعني حالة أخرى كانت في مراسم قياس الوزن، كانت بين أسامة الصعيدي ومصطفى راشد على ما أعتقد، صار في بعد أيضا أشياء يعني خارج عن الروح الرياضية. هل هذه الأشياء سببت نهاية Desert Force من ناحية خسارة بعض يعني الشركات مثلا الداعمة؟ ما لها دخل أبدا. إنزين، شو أبدا، بالعكس، عكس حبوها أكثر. عكس حكيك تماما. زين خبرنا أحسن إشي صار Desert Force هاي الأشياء، أحسن إشي. وهني إحنا نتكلم على العنصر الترفيهي على حساب العنصر لازم الشغلة تاعت أسامة الصعيدي ومصطفى راشد، 3/4 مذيعين الإخباريين المحترمين بالعالم العربي صاروا يبثوها. كيفوا. أنا إذا بتشوفني بالفيديو بدي أمد إيدي أوقف، قلت ليش؟ خليها خليها. وهاي سبب هذا الفيديو طلع أقل من 12 ساعة قبل النزال، سبب لوجود جمهور بهديك البطولة بالأردن زايد ما كنا متوقعينه. last minute مباراة بين اثنين مصريين، واحد ساكن بالكويت واحد ساكن بالسعودية. مش مفروض تكون القاعة full بالأردن صراحة، مش مفروض، كانت full. هاشم لما صارت معه الشغلة صار في حوار اونلاين، his hashtag أرخاغا was trending، مع انه تم توقيفه وحتى زعل هو منكم، زعل منكم هو يعني زعل منا ووقفناه وعاقبناه ماديا، وكل متابعينه صاروا ما سكتوا، اللي ضده ما سكت واللي معاه ما سكت. It was trending. هاي أشياء ممكن تحكي عنها أنت مشاكل، بس هاي مش مشكلة. يعني بدك تسمع مشكلة، المشكلة المضبوطة بطولة Brave الماضية بالأردن، كان في عندهم title fight، وكان في عندهم عدة لاعبين من فريق الشيخ خالد، لاعبين منهم tested positive، لاعبين من نادي رئيس المنظمة tested positive على منشطات، واحد منهم رفض ياخذ الفحص. هاي الوراق كلها موجودة على الانترنت، يعني مش خبر سري عم بحكيه. منير لزاز اللي تأثر أكتر إشي من هاي الشغلة حاط الوراق، قدر ياخذ الوراق وحطهم. هاي مشاكل ممكن تنهي بطولة، أما مش exposure زيادة. يعني لما تحكي عن اثنين من فريق منظم البطولة يطلع ماخذ منشطات، هذا بدل على قلة عدالة بالرياضة. يعني احنا ما زلنا ننتظر صراحة رد من المنظمة على هالموضوع، لكن بما انك طرحت هالموضوع خلينا نتكلم سريعا. هذا الشيء مش موجود الا بالاردن حاليا، انك اللجنة الأولمبية والفحوصات في الفنون القتالية المختلطة مش موجودة. يعني انا استغربت ان شفت ان اللجنة ارسلت خطاب وفي امور رسمية ان فلان رفض إنه طبعا. يعني هذه ايضا من الاشياء اللي صراحة جعلت الاردن سباقة في الموضوع هذا. يعني ان انا صراحة ما توقعت ان حد ينفحص في اي بطوله في في الفنون القتالية المختلطة. صح ان انتم سويتوها في Desert Force، بس ما توقعت انه بعد نهاية Desert Force الموضوع مستمر. ما هو ما بزبط حسني، احنا شايفين تاريخ الرياضة بامريكا، كل بال UFC كان كل حدا ياخذ. احنا بنعرف، احنا بهذا المجتمع الشباب اللي اسسوا Desert Force واسسوا الفنون القتالية كرياضه بالمنطقة، محمد زيد وزيد. احنا بمجتمع المقاتلين وبمجتمع الفنون القتالية، احنا مارسنا الرياضة، احنا دخلنا بطولات، احنا دربنا، احنا تدربنا، كنا صغار، كنا كبار، مشينا بكل اشي. احنا عم نعرف ايش اللي عم نعمله عشان كنا جزء منه. ما تعلمت عليه من جديد وشفته اشي حلو وقلت يلا خليني اسويه واحط عليه كم من مليون. نعرف ايش العدالة وايش ما عدالة. انا داخل بطوله لاعب ضد واحد حاطط كل وزني وكل قوتي على يعني بس افتح ايده مش قادر. طب انا وزني 90 كيلو، مستحيل واحد على 90 كيلو عضل ما يقدر يفرد bicep واحد. افحصه ماخذ عشان مجربها، شايف، بشوفها. انا مش جاي متحمس على موضة جديدة وبدي اصرف عليها كم من قرش وافيد حالي. بس انا عايشها طول حياتي هاي الشغلة حسني. انا ما بسمح انه يجي واحد يلعب ضد فلان من هذا الفريق او فلان من هذا الفريق يروح يصير معاه شيء نوع reaction من المنشطات اللي ماخذها ويفرط بنص البساط، لا كمنظم ولا كاتحاد. انا بسالك، هل يمكن انت بعيد عن هذا بس يمكن تعرف الجواب، هل Brave كانوا عارفين انه بتكون في فحوصات منشطات؟ نعم، قبل ما ينظمون. انا او مبدئيا لازم اوضح انه انا ما لي دخل بالاتحاد الاردني للجوجيتسو ولا ال MMA. انا كنت اشتغل كمستشار من فترة لفترة عشان مثلا زي مشاريع معينة، زي مشروع ندخل ناسس لجنة ال MMA، هذا مشروع تدخلت فيه. ندخل لجنة ال MMA بالاتحاد الدولي تاع الرياضة، رياضة الفنون القتالية، ال IMMAF. كنا احنا اول ناس دخلنا اتحاد عربي بال IMMAF، وانا كنت مسؤول عن هذا المشروع كمستشار. بحياتي ما تسجلت بال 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 بالاتحاد. ايش مشروع تاني اشتغلت عليه؟ حددت النموذج تاع منظم البطولة. واحد بده يجي يعمل بطوله بالاردن بده يعبي نموذج، بده يوقع عقد، بده يلتزم، بالاخص اذا احتراف. اذا انت موافق على العقد بدك تكون موافق على العقوبات، وبدك تكون موافق على السيئات وعلى الكويس وعلى الاشياء الكويسة. هم وقعوا على كل شيء حسب علمي، ووافقوا على كل شيء. هلا الطابة بملعبهم، ايش بدكم تعملوا؟ البطل المدرب تاعك تاع فريقك وبطل منظمتك اللي هرب من فحص المنشطات، اللي ماخذ منشطات، اللي غش ضد منير لزاز، اللي بني ادم بيشتغل على حاله، من افضل لاعبين العرب اذا مش افضلهم، بيشتغل على حاله وبتعب على حاله، بدك تضره عشان تروج البطل للمدرب تاعك؟ ولا بدك تعمل الصح؟ احنا بنشوف ردهم ونعطيهم فرصة. انا عشان اكون عشان اكون يعني حقاني بعطيهم فرصة للرد. يعني انا اكون صريح معك حسني بهاي الشغلة. انت عم تحكي عن جوجيتسو و MMA، انا ناوي اعمل زي ما انت عم تعمل، انا وياك حكينا بدي اعمل بودكاست كمان، format او YouTube channel احكي عن مش بس ال MMA، رياضات ثانية. شو في اخبار ثانية MMA بالمنطقة هلا؟ ليش ما حدا عم بيحكي عن الموضوع؟ الاثنين اللي من نفس الفريق من نفس البطولة طلعوا ماخذين منشطات، كيف ما عم تحكي إشي؟ زلمة تعبان حاله، مش خسران ولا خسارة، بده يطمح بالنجومية وباللعب بالبطولات الدولية الكبيرة. بالاخص هلا عم بيجي بطولات UFC على ابو ظبي كل سنة لمدة 5 سنين، يعمل بطولات كبيرة. هاي هي الفرصة انه الواحد يفوت على هيك بطولة. بدك تحرقه عشان تروج البطل تاعك والمدرب تاعك؟ هذا مش اسمه، هذا هاي حركات واحد ما تعب بالرياضة. هاي حركات مؤسسة ما عندها ناس مشيت بتأسيس الرياضة بالمنطقة. هاي حركات مؤسسة ما عم تعرف تنمي المنطقة. يعني احتمال صراحة، خلينا نكون حقاني، احتمال ما كان يعني ممكن احتمال انه هو ضر سمعة فريقه، يمكن الفريق ما كان عارف الموضوع. طب اثبت، ننتظر منهم، لازم تثبت، ننتظر منهم. صار مارق 10 ايام، اسبوع اعتقد، يعني ما كان في مراسلات بينهم وبين اللجنة الاولمبية، تعرف. انا ممكن تكون هناك. انا عم بشوف الاشياء، عم بشوف اللي عم بيطلع public زي زيكم. ما عندي احكي مع حدا من الاتحاد اساله شو عم بيصير معك، مش شغلي، ما بدي اتدخل فيها ولا بدي اتدخل فيها. بس لما يجي ناس ما يكون ماشي بتطوير الرياضة، بيعرف المقاتلين، يعرف الناس. انا ما كنت احب اجيب كثير مقاتلين روس، بتعرف ليش؟ ما بدي اروج. منير عمل كل ترويج بهديك المباراة. انا ما كنت اجيب كثير روس، اسهل منها ما في، اجيب روس وبرازيليه ويابانيه، اسهل منها ما في، بس ما بفيدك ترويجا، ما حدا بيعرف عنك. بيجي بوقف لك بعد المباراة ماد ايده بيحكي لك لا اعطيني مصاري. طب انت موقع عقد، لازم يجيك حوالي بنكيه، استنى. هاي الحركات اللي بتفرجي انه في مرات واحد بركب على الموضة وبفكر انه خلص بدي انفذها زي الباقي، مش عارف انه احنا ماشيين ب 17 سنة تجربه وخبره بهاي الرياضة. وين جاي تتسلى على ايش؟ انا ما زلت ابغي اعطيهم الفرصة للرد صراحة، وممكن نشوف جاوب عشان تعرف مكتوب بالكتاب. بس قبل ما، لان الحين الوقت يداهمنا صراحة. نهاية Desert Force، هل بسبب خلافات بين الثلاثي؟ هو لا، يعني هي بالنهاية صار في خلاف، بس بالنهاية لازم كل حدا يعرف انه زيد مرزا اخوي، زيد ابو سعود قريبي، يعني متزوج بنت عمتي، مش بس صديق، قريب كأخ كمان، ومن أفضل الأصدقاء زيد مرزا. فإيش ما يصير خلافة بالشغل مش خلافة عائلية رح تصير. بس صار في خلافة عمل اللي هي من عدة أشياء صارت ب5 سنين أو 7 سنين اللي أدت لخلافات. بس سبب انتهاء Desert Force مش خلاف بيني وبين زيد وبين زيد. سبب انتهاء Desert Force انه بالاخر كان في عنا شريك كان عم بيشتغل معنا منيح، وحسينا انه صار شريك مضارب. يعني انا الشريك بس ما يهتم بتقدمي وتحسني والمساعدة بهاي الحكي، وبخبي عني معلومات وبكذب معلومات تانية، وبصير يضغطك زيادة لتستغني عن أشياء. هذا بدل عن واحد شريك ما بده إياك تستفيد، بده يستفيد منك. فإحنا بالآخر كان في عنا علاقة مع MBC ما كانت صحية. MBC في عندهم مجموعة الشويري اللي بتبيع لهم الإعلانات بالتلفزيونية. مجموعة الشويري مسؤولة عن 80% من إعلانات التلفزيونية بالعالم العربي كله. إذا مجموعة شويري مش عاجبها إشي أو مش حابة كيف عم تشتغل على الشغلة بزعلوا. إذا بزعلوا MBC بلغوك. مجموعة شويري كانت تجيب sponsorships إلهم وإلنا، ما ناخذ حقنا فيها. ال sponsors يجوا يشكوا لنا وينكروا. okay محمد، تكلمت الحين عن مجموعة شويري والمشاكل اللي كانت مع الشركاء، ما ادري اذا تقدر تتكلم فيها ولا في امور قانونية ولا، انا بترك الموضوع لك، بس يعني تعمق لي اكثر في شو المشاكل اللي كانت مع الشركاء. يعني انا اتذكر كانت عندكم فورد، يعني شركة عملاقة موجودة كانت، وغيرها من الشركات، حتى المأكولات اظن برجر كينج كان في الاكاديمية. او هذه العلاقات هذه هل كانت من طرفكم ولا من طرف ال MBC؟ منو يتفاوض مع هذه الشركات مباشرة؟ شوف محمد، مزبوط احنا من خلفية رياضية ومش كتير تجارية خلينا نحكي، بس ما كان في باب بالعالم العربي ما بنقدر نفتحه، ما كان في شخص ما كان نقدر نوصل له، ما كان في شركة أو رئيس شركة أو رئيس مجلس إدارة أو رئيس تنفيذي ما بنقدر نوصل له. بس لما انت تحس انه في حدا عم بيشتغل ضدك لتوصل لناس معينة، او حدا بده يرعي يكون راعي للبطولة وما يقبله، او for them to block you، بتحس انه في حدا عم بيشتغل ضدك. هلا مجموعة شويري شغلها ياخذوا اعلانات ل MBC، شارين كل الهوا تاع MBC، مجموعة MBC كلها، وببيعوها. يجي ثلاث اردنية حاطين قفص على التلفزيون بيضربوا بعض الناس، يروحوا يفوتوا على الزباين تاعينهم وياخدوهم، ما بيقبلوها، حتى لو انه مصلحتهم مصلحتنا خلينا نقول مشتركة، ما بيقبلوها. فايش ما يصير، كان دائما في عندنا مشكلة مجموعة شويري. لما نقعد بمفاوضات، اكون عم بحكي مع رئيس القناة، اكون عم بحكي مع مدير التسويق، اكون عم بحكي مع مدير الاعلانات، اكون احكي مع المدير القانوني او الشؤون القانونية، وينط يجاوب تاع شويري. بحكي له انت ليش عم تحكي معاي؟ انت شغلك مو معاي، انا بطلع من هون، انت احكي مع شركائك. انا وياك مو شركاء، انا شريك MBC، MBC شريكك. انا وياك ما عندنا علاقة، ما في اشي موقع بيناتنا. MBC يجوا يحكوا لي انت ما تزعل شويري، عشان زعلت شويري ما حد رح يدافع عنك. بحكي لهم I don't care، مش مشكلتي، انا بحكي معاكم، هو بده يحكي معاي، بده يحكي معاي من خلالكم، انا وياك نتفاهم. فكانت صعبة، كانت صعبة. يجيني بالاخر نحطهم بمواقف نعرف ايش عم بيعملوا بالسوق فينا، نعرف انه بس نروح نحكي مع شركات معينة ما يقبلوا لهاي الشركة تشوفنا، نعرف انه يصعبوا الموضوع. بالاخر الشك صار، الشكوك اللي صار عندنا اياه انه بدهم ايانا نستصعب ويحطونا بمشكلة ماليه لحد ما نقدر، لحد ما نضطر نستغني عن العلامة التجارية تاعتنا، هم ياخذوها. وانا مو مستعد استغني عن Desert Force لاي حدا. احنا اخترعناه Desert Force، احنا عملناه، تعبنا فيه، تركنا اهالينا وسافرنا ورحنا وقعدنا، مش مستعد اعطيه لاي حدا. في ناس عرضت عليهم يجوا يبنوها زيادة ويحسنوها. مين الناس؟ يعني ما في داعي نحكي، بس ناس هلا عم بديروا بطولات، حكينا لهم تعالوا، ليش تعمل من اول وجديد؟ لليوم اهم علامة تجارية لها دخل بالفنون القتالية المختلطة Desert Force. انت راح يجيك مشاهده على هذا الفيديو من وراء الشكل البشع اكثر من بطولات اللي عم بيلعبوا على التلفزيون هالايام. هذا الواقع. بنحط مباريات عربية MMA هالايام ببطولات تانية، نص التعليقات عن Desert Force. اي شاب جديد بده يبدا يمارس رياضة الفنون القتالية بيطمح ب Desert Force. MBC لعبوا دور كتير مهم بتنميه Desert Force، ما بقدر اشكي عنهم انا زيادة. النهاية كان لها دخل بالسوق، تفاهم. هم يمكن احنا ما فهمنا عليهم على اشياء معينة كتير، ممكن مش رح احكي انه الحق عليهم او الحق على خلاف بيني وبين اخوي وقريبي، او مش رح احكي انه على اي شيء، عده اشياء. هو ما انتهى، احنا لليوم نحكي مع اشخاص مهمين بالمجتمع الفنون القتالية المختلطة، كتير في ناس بدهم يتعاونوا معنا، كتير في ناس بتمنوا ننمحي من وجه الارض. بس هاي الطبيعي لما تفوت بتجارة وتجارة كبيرة وفي اهتمام، هذا اللي بصير، لازم تكون متوقع، لازم تكون جاهز. Desert Force 26 فبراير 26 هي البطولة اللي انلغت. هل هذه البطولة اللي يعني حددت لكم الموقف انه خلاص هذه النهاية؟ لا، احنا كان في عنا عقد جاهز مع MBC لمدة 5 سنين. لما وصلنا لمرحلة ما عم نتفق مع بعض، عشان شوف احنا وصلنا مرحلة ب MBC، مع MBC Desert Force عملت اللي عليها. Desert Force كانت تعمل بطوله عربية على مستوى اقليمي تعرف الرياضة كلها. Desert Force لفت 9 مدن عربية ب6 دول عربية. ما في اي بطوله عربية تانية باي رياضة تانية عملت هذا الحكي، ولا واحدة. ما في اي بطوله عربية رياضية بتلف العالم العربي، لا يوجد، ما في منه الا Desert Force. في وقتها تتكلم انت، حتى اليوم مين؟ Brave كم من بلد لف راحوا في الوطن العربي يعني تتكلم؟ اردن، امارات، السعودية، بحرين، صح؟ صحيح. طيب وين لبنان؟ وين مصر؟ وين الكويت؟ وين المغرب؟ كنا مخططين المغرب، المغرب جاهز. راحوا المغرب، صح، راحوا المغرب. نعم. لسه Brave is riding the bandwagon. Brave ما عم تعمل اي شيء جديد. Brave ما عم تعمل اي شيء هي عملته. Brave ما بتعرف شو عم تعمل. شو Brave عم تطخ طلقه بالهواء وتتمنى تصيب إشي. صراحة انا ما عم بحكي من يعني ممكن تقول هذا يعني ما زبطت معاه وهلا عم بنتقد الباقيين، لا. بس شو شعورك وانت تشوف معظم المقاتلين اللي انت اسستهم صاروا ابطال في Brave؟ عبد الكريم السلوادي عندك، ما صار بطل. لا صار بطل، خسر مؤخرا البطولة. عندك يعني محمد فخر الدين كان واحد من اللي موجودين، انا وجراح السيلاوي يمكن ما يعني Desert Force ما يعني طلعت جراح السيلاوي، كان موجود في Cage Warriors، لكن اكيد بتواجده مع MBC Action اشتهر اكثر واكثر يعني. بس في اسماء، هاشم ارخاغه مؤخرا دخل Brave. تعرف يعني ايش اللي ببسطني؟ احكي لك ايش ببسطني كثير، انه هدول المنظمات ما عم بيعرفوا يعتمدوا على خبرتهم بالرياضة، عم بيعتمدوا على اللي Desert Force عملوه، عم بيعتمدوا على اللي Desert Force روجوا. بس خلينا قبل ما تكمل، احنا نتحدث عن المنظمات كلها، ما نبي نركز على Brave. أنا ينطبق على UAE Warriors بعد. ينطبق على الكل يعني، يطبق على UAE على اساس ما يقولون ان احنا متحاملين على لا منظمة لا لا معينة. لا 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 لا, لا انا بحكي Brave عشان يمكن هي الافضل يعني، يمكن حاليا يمكن ما بعرف اذا في شخصين من 10 بالعالم العربي بيعرفوا اسمها صراحة. Nobody knows who the fuck they are، عفوا على اللغة. ولا UAE Warriors ما حدا بيعرف مين هم، بيعرفوا انه هاشم لعب، مفكرين هاشم مع Desert Force، لليوم بيحكوا Desert Force. ما حدا بيعرف مين انتو، لا ابو ظبي Warriors، UAE Warriors، ولا Brave. لعيبتكم اللي عم تاخذوها، اللي عم تعتمدوا عليها يروجوا رياضة، لاعبين Desert Force كنا احنا نروجهم ونرتبهم. انتو اعتمدتوا على نجومية هدول اللعيبة عشان يروجوا بطولتكم. مش هيك بتشتغل الدنيا حسني، انت بتعرف وانا بعرف، بس مش هيك بتشتغل بطولات الفنون القتالية. بس ليش يعني يبدون من الصفر اذا في لا ناس؟ مو لازم يبدا من الصفر، ما مش هذا اللي عم بحكي، مو ابدا، مو هذا اللي عم بحكي. انا اللي عم بحكيه انه انت شغلك كمروج بطولات، كصاحب بطوله، انك تروج الرياضة وتروج اللاعبين، بالاخص بهاي المرحلة، مرحلة متقدمة. يمكن مو لازم تعمل هيك، غير بصفي تروج النزال نفسه. بهاي المرحلة لازم تروج الرياضة ولازم تروج المقاتلين. طب انت عم بتجيب ناس معتمدهم، مفكرهم نجوم من وراء Desert Force، وعم تخليهم يحملوا راية البطولة. ممتاز ممتاز للاعبين، انا بنبسط لهم كثير. برجع بعيد لك، الوحيد اللي زعلان عليه انا منير لزاز عشان انغش، والغش هاد مش بس على ال fight record، هذا انغش ماليا. لو النتيجة غير بياخذ مصاري أكثر. فكل واحد يعرف أهدافه ويعلنها ويحكيها ويكون واضح مع الناس، يكون صريح. بس ما في حدا، عفوا حسني، ما في حدا عم بصنع، عم بخلق قصة لنزال أو لشخص أو لمقاتل. أنا بس هاشم أرخاغة لعب، أنا بعرف كل شيء عن هاشم أرخاغة بدون ما هو يحكوا معي أو لما يحكي معي. هاشم أرخاغة إذا بشوفه اليوم بعد سنين أنا مش شايفه زيك، أنا إخوان. انا بعرف هاشم ليش بيلعب وليش ما بيلعب وشو بيساوي وين بيروح وين بيجي، انا عارف هاي الاشياء كلها، بعرف عن تقريبا كل المقاتلين بالمنطقة. اما يجي هاشم يلعب قتال وما حدا عارف عنه إشي، بعد 4 سنين يطلع لك هيك باراشوت ينزل على الملعب، طب ليه؟ من وين اجى؟ شو صار؟ ليش غاب؟ بس ليش رجع؟ ما تشوف ان هذا دور التلفزيون؟ يعني صراحة بريف يمكن ما بمحصله التغطية المناسبة من مثلا ابو ظبي الرياضية، يعني مثل ما MBC Action ساندوكم. MBC كان شريكي على ورق، وهذا الفرق، هذا نص بالنص. MBC كان لهم 50% من Desert Force. انا لو حكيت ل MBC بعد 5 سنين قلت لهم انا اسف انا مو قادر اكمل، بياخذوا الشركة، بياخذوا العلامة التجارية، بيعملوا Desert Force لحالهم. انت عم تعمل بطوله مفكرها دولية، UAE Warriors او Brave، مش عارف تروج اللعيبة اللي عندك. طب انا كيف بدي اعرف من امين ايوب غير من Desert Force؟ كيف بدي اعرف من يوسف وهبه الا من Desert Force؟ كيف بدي اعرف مين طارق سليمان الا من Desert Force؟ كيف بدي اعرف مين محمد فخر الدين الا من Desert Force؟ احكي قصته، خليهم يعرفوا مين هو، خلي الجمهور يصير بده يحضر. انت تشوف يعني انت تشوف هذا دور المنظمة مش دور شوف حسن، انا هلا فاتح مدرسه لهدول الهواه اللي عم بيحاولوا يرتبوا بطولات MMA، عم بعلمهم ايش يعملوا. انا مش بحاجة اعلم حدا ايش يعمل، عم بحكي لهم ايش يعملوا عشان يحسنوا حالهم. الحمار اللي ما بسمع، روج البطولة، روج اللاعبين، روج النزالات، اعمل لهم قصص عشان نصير نعرف مين هم. Push it on social media, push it on ابو ظبي رياضية، push it وين ما بدك. بس كيف بدي اعرف؟ انا لليوم لو اني ما بعرف مين هاشم الخاخا وما عندي تاريخ معاه وما عندي صداقه، ما بعرف ليش لعب ببطولة Brave. بس السؤال، هل انت تشوف ان هذه من مسؤولية المنظمة؟ دائما. اللي عندك ال UFC يقول لك كل مقاتل لازم يثبت نفسه، يطلع نفسه بال social media مثلا لحاله بدون ما احنا نصرف عليه. احنا نصرف على الشخصية اللي تبين لنا انها عندها قابلية لانها تطلع نفسها، سواء في ال social media او حتى في المقابلات ما بعد القتالات. فهل نقدر نلوم المنظمات؟ المنظمة عندها كم؟ 80، 100، 200، 400 مقاتل، كل حد لازم ياخذ نفس التغطية مثلا؟ لا لا، مو لازم كل حدا ناخذ نفس التغطية. واذا بدنا نحكي عن ال UFC، طبعا ما بنقدر نقارن اي حدا بالمنطقة، لا Desert Force ولا غيرها بال UFC، يعني في فرق كثير كبير. بس اذا بدنا نضل على نفس المقارنة، ال UFC بتروج اللعيبة تاعتها، هي بتروج اللعيبة تاعتها، مش ESPN، مش ESPN، مع انه ESPN بيلعبوا دور بالمقابلات وهيك اشياء. صحيح. بس ال UFC اللي بيساوي الانتاج تاع ترويج اللاعب، ترويج لاعبين Desert Force كان يطلع كل كلمة بتنحكى أو بتنسأل مني. لما تطلع سابين تقول أنه هذا رح يجي لاعب، كنت أنا أكتب لها إياه. لما اللاعب ينسأل أسئلة بدنا إياه يطلع الحكي اللي بجذب الناس، كنت أنا أكتبه. وإذا جاوب سؤال غريب جدا حدا حس أنه ممكن يؤدي لمحل تاني، يحكوا معي بنص التصوير يسألوني بصير نحط سؤال تاني، أوافق. هاي مسؤولية الشركة المنظمة. أنت بدك تروج، شغلك تروج، مش شغلك تحط طاولة قدام القفص شكلها غير عن كل الباقي اللي عم بحضر عشان تقعد تتطلع من قريب وتفكر حالك مهم. لا، مش هذا المبدأ. لازم تقعد تروج. إذا بدكش تروج اللعيبة وبدكش تروج النزالات وبدكش تروج البطولة، إيش بدك؟ شو المبدأ؟ ولا عم تعمل مصاري، شو المبدأ؟ ليه هيك عم تعمل؟ المشاهد شو بيستفيد؟ المتابع شو بيستفيد؟ ما بده اسمع، ما بدهم يعني نصائح ببلاش. Ideas are 12 cents a dozen، مش هيك بيقولوا؟ هل تشوف ان نهاية Desert Force كانت بسبب ايضا العقود الحصريه اللي اجبرتوا المقاتلين على التوقيع عليها، لان المقاتلين يبغون يقاتلون في عده منظمات وانتم كنتوا ضد هذا الشيء، انتم كنتوا تبون حصريين الى انتم تستثمرون فيهم على حسب كلامك كان في مقابله سابقه، انتم تستثمرون في هذا المقاتل، فمن حقكم انكم توقعونه على عقد حصري معه. هل تتوقع ان هذا كان من اهم الاسباب اللي ممكن انتهت Desert Force؟ او ما بقول انتهت، احنا دائما نقول انتهت، لكن انت تقول انها ممكن ترجع، يعني ما ادري. فهل تشوف ان هذه كانت مشكلة مع المقاتلين اللي هم يعتبرون اهم عنصر عندكم في المنظمة؟ لا ابدا ابدا، ما كان له دخل. يعني شوف، مش منطق انا اجي احكي لشريكي MBC Action، عندي مقاتل اسمه منير لزاز، بسموه القناص، كتير شاطر، عنده لهلا 3 knockouts معانا، بطل، عنده الدرع، بدنا نخليه يروح يلعب بال UFC. ليه؟ طب انا صار لي سنة بستثمر فيه، بحطه على التلفزيون، برفع باسمه، بشهره قدام كل الجمهور العربي. ما حدا عارف بين منير لولا MBC Action، مش ما حدا، بس مش عامة الشعب العربي. ليه بدك توديه على ال UFC؟ والله بيطلع له فرصة يلعب بأهم منظمة بالعالم، وإحنا شركة رياضية بدنا نروج. طب استفيد، أنت بتروجه عشان تعطيه ببلاش للناس. أنا بصرف عليه، أنا كل لاعب هو مفكرني بس بصرف عليه تذكرة طيارة وأوتيل بس يجي على البطولة يروح. البطولة الوحدة ترويجها كان 4 أسابيع، وبثها على الهوا كان أسبوعين. البطولة كانت تكلفني $1,000,000. كنا نروج 4 نزالات، 8 لعيبة. إذا بدك تقسم 8 لعيبة على $100 لتشوف قديش حق الترويج، قديش رح يطلع على اللاعب. خليها سهلة، خلينا نحطها يعني 50,000، بلاش 20,000 على اللاعب، قبل ما يجي أصرف عليه الطيارة ومعاشه والأوتيل والأكل والتنقلات. طب يعني أنا إيه عشان بالآخر أروح أعطيه لل UFC عشان ال UFC إجوا دقوا على باب؟ طب ال UFC يدفعوا لي، أنا في عندي عقد معك، فسخ العقد هذا يكلف هالقد. بس أنتوا أهديتوا مقاتل إلى أظن Rizin ولا اليابان ال Grand Prix كان اليابان طلبوا منا بدهم يعملوا بطولة بين كل البطولات، وكان بدهم لاعب من Desert Force، وأعطيتوهم، وأعطيناهم لاعب عشان إجوا من خلالنا. وحكينا للعيبة إذا بيجيكم أي عرض لازم من خلالكم، خليهم يجوا من خلالنا، ما بدنا نحرمكم من إشي مش بهاي المرحلة. حتى على سبيل المثال ال sponsors اللي بيجوا على الأواعي تاعت المقاتلين، أنا حقي أرفض أي sponsor. إذا أنا عندي Burger King وعندي هارديز وعندي فوردز على الأرض، فوردز عندي فورد على الأرض، ما بزبط أجي يجي واحد يكون لابس لي مرسيدس. طب أنا راعي الرسمي تاعي فورد، بصيرش أحط مرسيدس على بلوزتك. guerrilla marketing هذا اسمه. I have to be ready for it. بالعقد تاع كل لاعب مسموح لك تحط مين ما بدك راعي على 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 أواعيك بموافقة من Desert Force. بالبداية ما كنا ندقق على هاي الشغلة، كل واحد يحط الراعي اللي بده إياه عشان بدنا إياهم يستفيدوا. عشان أنا بعرف أنه ما بقدر أوفر له مع كامل المبلغ اللي هو بباله بيستاهله، عشان أنا ببالي ما عم بيجيب لي أنا بستاهله أيضا. فعم بعطيه فرص تانية يعمل مصاري. أنت طالع على MBC بنزال، روح بيع، أنا قابل لك، مش حتى واقف لك على موضوع، مش عم بوقفك. أما إذا في واحد معارض completely براعي إلي للبطولة كلها راح أحكي لك. أما غير هيك روح ترزق، أنا مش موقفك، بدي أساعدك بس تعال عن طريق المزبوط. مش أول ما يحكي معاك رئيس الشيشان أنا بدي لعبك ببطولة تبيع الدنيا كلها وتروح، ما صار عندك عقد معاي، أنا عامل عقد معك عشان ما يصير فيه زي هيك. فما بزبط أنت بس تدير ظهرك وتروح. في إشاعة طلعت أيضا في نفس التوقيت بنهاية يعني علاقتكم مع MBC Action، اللي أنا سمعت يعني جت من طرفكم انتم، يعني مش من طرف ال MBC، لانه كان باقي سنة على العقد او ما شابه، يمكن تصحح المعلومة، بس في اشاعة طلعت يمكن تكون حقيقية ان كنتوا قريبين من التوقيع مع beIN Sports، الكلام صحيح؟ beIN كان بدهم ياخذوا Desert Force بعد MBC. كنا عم نحكي مع beIN، beIN ما بدا الحكي معاهم لحد ما MBC وقف، اعلنوا انه ما بدهم يكملوا. احنا يعني قدمنا ل MBC موقفنا، احنا كان بدنا يا نفتح اوراقنا كلنا مع بعض على الفلوس اللي بتدخلها الشركة. هلا حسن، اذا انا وياك عندنا شركة مع بعض، انت مسؤول عن المحاسبة وانا مسؤول عن الاعلانات، انا بدخل مصاري وانت بتسجل مصاري، صح؟ بالاخر لما بدنا نفتح اوراقنا، انا بدي افتح قديش انا دخلت وانت بدك تفتح قديش انت سجلت الفلوس. صحيح. صح؟ اذا حدا مش قابل يفتح الاوراق معك شو بتعمل؟ من البداية الفقدان الثقة يكون. طيب انا في عندي جهة مش قابله تفتح الاوراق معاي، فاعلنا اذا احنا اذا ما بدكم تعطونا فرصة نطور هذا هاي التجارة، ندخل مستثمرين وندخل ناس يكبروا هاي الرياضة، ونيجي ناخذ sponsor فورد ك sponsor للبطولة، مش ل MBC Action ولا Desert Force لحال، للبطولة. شو المبلغ الدخل للبطولة؟ اذا انتم مش مستعدين، عاد انتم عم تخبوا علينا إشي، ما في ثقة. فاذا انتم مش قابلين ندخل مستثمرين ونضخم هذا المشروع، فانتم ما بدكم تشتغلوا معنا. هم قالوا احنا ما بدنا مشاكل مع شركائنا وانتم بالاخص، فاحنا مستعدين نرفع ايدينا عن الموضوع. قلنا لهم okay، انتهت المفاوضات هون، انتهت دغري. ما خلص الوقت رسميا بالعقد، ولسه بعد العقد في فترة زمنية ما بصير اي واحد من الجهتين يسوي اي شيء له دخل بالفنون القتالية المختلطة. لا احنا ولا هم بصير يبثوا ولا احنا بصير ننظم. بس صرنا نروح ندور على شريك بث تاني، والشريك البث اللي دائما كان بدنا اياه beIN. يعني وقتها شفنا دبي، شفنا ابو ظبي، بس احنا بعد MBC كنا مضطرين نروح على beIN، عشان beIN بيعطيك رياضيا مش بس المنطقة، عالميا. هيك كانت نظرتنا احنا على الموضوع وقتها. ووصلنا لمرحلة انه عم نحكي مع شو اسمه بتاع PSG، خليفة، ناصر الخليفي، ناصر الخليفي. صرنا نحكي مع ناصر الخليفي نفسه. زيد كان بترأس الحكي هذا. جاء مكالمة، آسفين على التأخير، وراكم توصل يوم الاثنين. افتح الانترنت يوم البعد، شوف شو عم بيصير بناصر خليفي بهالدنيا، بلاش ناكل فيلم. هيك التفكير، ما انت بس تفوت بهالقد تعامل مع ناس. مرات بتحكي مع واحد تكون عم تحكي معاه امبارح، تحكي معاه ثاني يوم عم بدفن ابوه مثلا وانت مش عارف، عم تطلب منه إشي. فافتح الانترنت وتأكد على شو عم بيصير مع ناصر خليفي، ولا اصدر حكم منه بسويسرا على موضوع ال bribes لل FIFA World Cup 2022. اكلنا هوا. بس هذا الكلام مؤخرا جديد، يعني الموضوع جديد. وبعديها الاتحاد الفرنسي مطلوب ناصر خليفي و PSG على اساس انه الشراء الغير قانوني تاع نيمار. فحكيت مع شباب قلت لهم يعني ولا يمكن تجيك اي ورقة من هون لست اشهر. راح كاس العالم، اجى كاس العالم، تغيرت الامور، صار في عندنا beoutQ، صار beIN يبيع ال assets اللي عندهم اياها ب Europe. تغيرت، بطلوا بدهم يستثمروا مصاري هالقد. كانوا بدهم يعملوا استثمار كبير، كانوا بدهم يغيروا شكل Desert Force ويكبروه ويحسنوه ويمشوا فيها دوليا. تغير. انا وقتيها كنت زعلان من الشركاء، ما كنت عم بتفاعل كثير مع ال Desert Force، بس هم كانوا عم بيحاولوا. شو اللي بيرجع Desert Force في ظنك للساحه من جديد؟ اذا هل تشوف انها بتعود ولا تتوقع خلاص مرحلة وانتهت وبنيتوا اسمكم واسستوا جيل من المقاتلين موجودين حاليا في منظمات عديدة، وربما يوما ما في ال UFC. في بعض المقاتلين وصلوا لل UFC، جورجيس دانيو يمكن ما ادوا يعني اداء قوي، ولكن في مقاتلين مثلا مارباهوزو، نعم، كريستيانو مارسيلو. نعم، بس انا اتكلم عن المقاتلين اللي العرب. نعم، يعني اذا في ال UFC مثلا القادم في ابو ظبي، عبد المجدوب كان رح ياخذوه UFC، هو رفض، هو رفض، مرته عملت له مشاكل بال Ultimate Fighter وقرر يروح معاها ولا يكمل مسيرته القتالية. بس هل تتوقع ان، هل انت مكتفي بالارث اللي قدمته Desert Force، ولا في عوده؟ يعني شوف، انا كثير فخور، انا كثير فخور باللي مشوا فيه، باللي مشينا فيه ب Desert Force، من كل شخص ساهم فيه، من كل شخص حضره، من كل شخص كان يوقفنا بالشوارع بمصر او بالسعودية او بالامارات او بلبنان او بفلسطين او ببحرين او يوقفنا ويتصور معنا من الشغل اللي بنعرفه. انا كثير فخور بانه تقريبا كل بيت عربي بيعرف شو هو Desert Force. انا كثير فخور باللعيبه كيف نموا مع Desert Force، وكيف ممكن يكملوا مسيرتهم القتالية من خلال ترويجهم ب Desert Force. شو ممكن يصير يا يرجع Desert Force؟ ما بعرف. احيانا بيجيك تجيك جهة قد ما هي حابة تاثر على الرياضة، وقد ما هي حابة، قد ما هي مفكرة حالها عم بتساهم بنمو الرياضة، عم بتاثر سلبيا بتكون. يعني على سبيل المثال، زمان بالاردن كان في عندنا دوري سله ممتاز، دوري سله الممتاز الدرجة الاولى كان رائع، كان في فرق تنافس بعض، وكان في كلاسيكو سله كان بين نادي الاهلي ونادي الارثوذكسي، كل حدا كان يحضره، كان رائع. اجت شركة زين، وقتها كان اسمها فاست لينك، اشترت نادي، غيرت قوانين الاحتراف، وصارت تصرف على النادي هذا اكثر من المنتخب الاردني بيصرف على حاله. صار عندها احسن فريق بالاردن، فضت كل الفرق الثانية من اللعيبة. بعد سنتين نحل الدوري الاردني ونحل الاتحاد الاردني. ففي مرات لازم تخلي الخباص يخبص ويخلص تخبيصه لحد ما ترجع. صراحة أنا هيك بشوفها، يعني أنا لو بدي أرجع برجع بكرة، ولو رجعت بكرة نص الموجودين بيكونوا هاربين. بس أنا ما بدي أفوت على بيئة عم تخرب، ما بدي أفوت على بيئة عم بتصرفوا بطريقة غير احترافية. اللاعبين اللي عم بيرفعوا اسم الرياضة بالمنطقة، أمين أيوب ما أخذ الأكاديمية، هي بطل UAE Warriors. لو UAE Warriors بيفهموا بشلن بيجيبوا آخر واحد فاز عليه بالأكاديمية، سعد بوجيقة. سعد بوجيقة is a phenomenal kickboxer وكونغ فو ساندا practitioner وماي تاي، ما حدا عم بيعرف ينزله. لعب مع مصارع من منتخب المصارعة المصري بالأكاديمية، المصارع ما نزله. فايز على أمين أيوب، أحسن منه in striking، ودافع كل ال takedowns. وسعد بوجيخة لو بدك بيلعب 66. انت قاعد تعطيهم افكار الحين. عم بحكي لك يعني match making. Ideas are 12 cents a dozen. حمار اللي ما بسمع. I've been there, done that. I didn't fail. I folded. اللي بيلعب بوكر فاهم. I folded to live another day. يعني I tapped in practice. موجودين الناس اللي أثروا، اللي بنوا Desert Force موجودين. الناس اللي نشروا الرياضة موجودين. الناس اللي مشيوا بتنمية الرياضة لمدة 20 سنة موجودين. فالبيئة هلأ toxic، سامة. بس السوق مفتوح. السوق مفتوح، خلي كل واحد يساوي اللي بده إياه، أنا قابل. بس أنت ممكن تدخل السوق مرة ثانية. بقدر أدخل إمتى ما بدي. بكرة بحط إذا بدي event على فيسبوك رح يجي مشاهدين أكثر من كلهم مع بعض. لو أحط event على فيسبوك حوسني راح يجيني مشاهده اكثر من التنتين مع بعض. انا في عندي 1.6 مليون followers على فيسبوك لليوم، ما في 1.6 مليون people بالعالم بيعرفوا اسمائهم الاثنين مع بعض. بس ما تخاف تخسر هالمتابعين؟ يعني كل ما تطول في غيابك ممكن تخسرهم. لا، ما بخاف يروحوا. لليوم ما بيعرفوا غيري، لليوم ما بيعرفوا غير Desert Force. لليوم اكثرية اللي بيلعبوا رياضة بسموها Desert Force، مش فنون قتالية مختلطة. انا عشان هيك بحب، يعني مثلا مفكر اعمل زيك بودكاست، وان شاء الله نصير انا وياك مرة بالشهر نحكي عن اشياء مهمة. حابب احكي عن الرياضات كلها عشان اعطي المشاهد خلفية على شو بيصير بالرياضة من ناحية تجارية، من اخبار انا مارق فيها من 12 سنة، فيها اكثر من 12 سنة، 15 سنة. بس محمد، خلينا واقعيين. انت تكلمت عن نواحي تجارية ومنظمات بس قاعدة تصرف من دون اي دخل. عطني منظمة غير ال UFC ما قاعدة تخسر فلوس، حتى على مستوى Bellator، على مستوى ONE Championship، كل المنظمات تحت يعني خلينا واقعيين. يعني ما اعتقد انه في منظمة profitable تدخل ربح غير ال UFC حاليا، يعني سواء هنا في الوطن العربي ولا حتى Bellator. يعني Bellator مملوكة ترى فكرة Bellator مثل فكرتكم مع MBC Action، لانها مملوكة من Viacom. صح ولا لا؟ مع هذا يخسرون بيخسروا مصاري، بس في فرق بين تخسر مصاري وما بيجيك دخل. في فرق بين ONE FC بيصرف على علاقات عامة وما بيجي دخل. ONE FC بيخسر، وراقه مفتوحة، بيخسر كثير مصاري ONE FC. بس لا تنسى بعد ان هذيلا في اسواق يعني متعوده على يعني شراء تذاكر ومتعوده على pay-per-views. يا اخي انت عندك في الوطن العربي الكل يبغى تذاكر ببلاش. ال UFC حاليا جايين ابو ظبي، الناس تطلب تذاكر ببلاش محمد. يعني ثقافة شراء تذاكر حالك حال بقية العالم معدومة في الرياضة. كره القدم لازم تشتري كل التذاكر في الملعب عشان جمهور نادي مفروض يكون يعني مخلص للنادي، وهذا يعني عشان يجيك يعني، ولا تشرت 20 درهم عنه. محمد، احكي لك معلومة من خبره. okay، من خبره. اكثر اماكن كنا نعمل فيها فلوس بالتذاكر كانت اردن ولبنان. اكثر اماكن كنا نساوي فيها فلوس من ناحية رعاه الامارات والسعودية. بالامارات ما كان يجيني ناس. عملت بطوله بقاعه بتاخذ 3000، ما اجاني 1500 واحد، مع ان حتى قدمتوا بعض التذاكر مجانا. صح، احنا دائما بنقدم 30% من تذاكرنا مجانا كناحيه ترويج وتسويق، على اساس انه فلان بيجيب حدا معاه وبصير في ناس زيادة. يعني فوق النص اللي معبى في 30% بلاش. هذه في مرحلتكم مقبولة، لكن استنى. بعد مرور 10 سنوات استنى. مستمرين في نفس الموضوع. بس خليك معي. افقر سوقين الاردن ولبنان كانوا يجيبوا مصاري من تذاكر اكثر من الباقي. فما عندك حجه تحكي لي انه ما في ناس بيصرفوا على تذاكر. انا بلبنان اجاني 6000 مشاهد، 6000 واحد حضر مباراة النهائي الاماراتي تاع كره القدم، ما بيجي 6000 واحد يا رجل. ترى هذه المشكلة، ان الموضوع هذا مش منتشر في الوطن العربي، الثقافة هذه، حتى ثقافة pay-per-view. انا احكي لك شغله يا اخي، بتحط انت الحين بتشفر، انت عم تعطيني حجج pay-per-view، وعم تعطيني حجج مشاهده، وعم تعطيني حجج. طيب في حدا بكره المصاري حوسني؟ في حدا ما بده اياها؟ لا طبعا. طيب انت عم تعمل منظمة، خلينا نحكي المنظمة يا سيدي العزيز حكومية، اللي هم ممكن يكونوا تنتين، خلينا نحكي عنها حكومية، ما بدك اياها تكون sustainable، توقف على اجريها لحالها؟ اكيد. انت كحكومة ما بدك تقول انه هيها وقفت، مش لازم اعطيها ميزانية كل سنة؟ اكيد، هذا ينطبق على اندية كره القدم الحين، التخصيص والشركات طيب زي ما بدك تجيب دخل، دخل ما بدك تجيبه، ما بدك تحاول تجيب دخل، شو بتساوي قاعد؟ احنا عملنا شغل، احنا عملنا تجارة. انا ما في حدا داعمني، انا قلت لك اياها، احنا ثلاث شباب كنا لابسين بدله الجوجيتسو، كنا رايحين نباطح ناس بالامارات بناخذ مصاري عليها، وشغالين على البرنامج، ولقينا طريقه نعمل مصاري من هوايتنا. بس هل كنتوا بتحققون هذا النجاح وهذه المصاري على قولتك لو كان شريككم غير MBC Action؟ حسب، لو عندي شريك تاني غير MBC Action، لو كان عندي مثلا beIN، على الاغلب بحقق نفس المبالغ. غير beIN، ما ليش اروح على غيره؟ ما عندك، ما عندك، ترى ما اقول لك ما عندك، يعني هم قناتين ممكن منتشرين بشكل كبير. بس ليه اروح على غيره؟ كنت بغيره، كنت برؤية، كنت اعمل منيح برؤية، كنت يا الله afloat، barely afloat، بس كنت afloat. كان في عندي دخل، كان يجيني مبلغ من الرعاة على التلفزيون الأردني، تيجيني شركة تحكي لي أنت ليش عم تطلب مني مثلا 20,000 دولار عشان أحط دعاية على برنامج على رؤية، لما أنا بقدر أحط 20,000 دولار وأخذ 3 أشهر على رؤية. هيك كان يجاوبني رئيس الشركة اللي طالب منه أنا رعاية. بدك تبيع، بدك تبيع زي ما بدك تروج، زي ما بدك تجيب دخل، زي ما بدك تعطي اللعيبة، زي ما بدك تناقش معاهم قديش بدهم ياخذوا. الشغلة مو سهلة. إذا ما عندك خبرة بالرياضة ما بتعرف شو عم تعمل. إذا بتجيب ناس من برا يساووا هذا الشغل رح يضحكوا عليك، رح يستفيدوا منك ورح يروحوا مش فارقة عندهم، بس تسكر. هذا هو الفرق بين واحد موجود بالمجال ومش موجود فيه. أنا حتى لو بدي أطلع من هذا المجال وحاولت أطلع منه ما بقدر، كل حدا بيعرفني من وراه. بتوقف بالشارع سيارات بوقفوني عشان ياخذوا صورة معي لليوم. لما يصير في مشاكل ببطولة بلبنان أو بالسعودية أو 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 بيحكوا معي مشان الله ساعدنا، فلان ما دفع لي، هذا أعطاني contract كذبي. بس MBC كانوا عم بتفاوضوا معنا ومع السعودية ومع الإمارات، كانوا يسألونا، وبس نشوفهم كانوا يقولوا لنا إنه you are the only people that made business in MMA in the region. They recognize إنه إحنا الوحيدين اللي كنا نشتغل تجارة. أنا ما بقدر أبني استاد ب5 أيام عشان بطولة يا حسني، ولو بقدر ما بعملها. هل في مقاتلين حاليا كانوا في Desert Force يعني تواصلوا معاكم، سواء أنت ولا زيد ولا زيد، وقالوا لكم يعني أنتوا الصح وأنتوا ال OGs وأنتوا اللي فعلا اشتقنا لبطولتكم، ولا خلاص كل واحد راح في طريقه؟ كل أسبوع بيجيني على انستغرام، عفوا على واتساب، حدا بيقول مشتاقين لشغلكم ويا ريت يرجع Desert Force. كنت حاسس قبل بالهيبة الرياضة أكثر من هلأ. طبعا نتمنى احنا يعني تواجد ال UFC هذه المرة في ابو ظبي يكون مختلف عن المرة السابقة، يكون في استثمار أكثر في المقاتلين المحليين. أنا أتكلم عن مقاتلين في المنطقة اللي تعودنا نشاهدهم من أيام Desert Force إلى الحين، المقاتلين العرب. شاهدنا فيه بوادر أفضل من المرات السابقة، عثمان زعيتر وغيره يعني من اللي بيكونوا متواجدين، بلال محمد يعني أمريكي من أصول فلسطينية وغيره من المقاتلين اللي بنشوفهم إن شاء الله في المنظمة. لكن 5 سنوات قادمة نتمنى أنه يختارون من الوجوه المألوفة مثل ما يقولون في الوطن العربي، يكون استثمارهم صح. على الأقل The Ultimate Fighter برنامج واقعي يكون موجود، يعني شيء من هذا القبيل. شو رأيك؟ أنا اللي كنت أحكي معاه تحديدا مع عزيز، اللي هو عزيز جلداني، اللي هو هلا صار، كان بطل Desert Force، هلا صار رئيس الاتحاد السعودي للفنون القتالية المختلطة. حكيت معاه قلت له احنا عم نحكي مع ال UFC، انتم عم تحكوا مع ال UFC، احنا اجانا العرض، انا حاحكي لك شو راح يجيك. اللي كنت احكي له اياه، اللي كنت عم بحاول اقنعه اياه على اساس نتعاون مع بعض بالموضوع، اللي ما بدي يصير نفس الغلطة اللي بدها تصير بالمنطقة، اللي هي بسميها الاضرب واهرب. ال UFC بيجوا بيعملوا event بيروحوا، بيجوا بيعملوا event بيروحوا، ما في spillover effect. ماشي، ما في شيء يفيد ال industry، القطاع الفنون القتالية المختلطة بالعالم العربي. ما في لاعب عم بيشارك، ما في حكم عم بيحكم، ما في من المنظمين ما عم بيكونوا عرب، ما في حدا من المنطقة عم بيستفيد من غلط احكي ما في حدا، عشان هلا صار هيئة ترويج السياحة تاعت ابو ظبي عم تستخدم بطوله ال UFC كترويج للمدينة. رائع، ممتازة، خطه استراتيجية بتجنن، بايدها 100%. بس القصدي انه قطاع ال MMA ما في حدا عم يستفيد من هذا الحكي. ما عم بحكي انه في حدا لازم يكون في مصاري بجيبته عشان يستفيد، عم بقول انه منيح يكون في اشي من ال UFC اللي يحس انه مهتم بالمنطقة بطريقة تانية غير انه يجي يستفيد ويروح. هذا كنت عم بحاول احكيه مع عزيز، وعم بحكي لعزيز انه عزيز كثير مهم هاي الشغلة، انه مش بس يجوا يروحوا. okay ممكن تيجي وتروح، يمكن الاتحاد تاعك يستفيد شوي، يمكن يجي ناس من فوق يزقف لك انك جبت ال UFC، انه ال UFC يجوا على السعودية، هذا يجي شيء كويس، بس بالنهاية ما في شيء رح يفيد الناس اللي بهذا القطاع. فانت بس تجيب اهم لاعب بهذا القطاع لعندك، مهم انك تفيد الناس اللي عندك بهذا القطاع. انا هذا هو اللي حابب يصير من ال UFC. يعني يمكن عم بتامل كثير، يمكن كل واحد يهتم بنفسه احسن، بس هاي هي الشغلة اللي انا بحس انها مهمة تصير من وراء هدول الخمس بطولات اللي بيصيروا بابو ظبي. حرام يجي ال UFC كل مرة ويطلع وما يصير في امل يكون في لاعب عربي بال UFC، وما يصير في دينا وايت عم بدور على لاعب من هون، وما يصير في اي شيء، اي شيء. بس هذا هو اللي مفروض يصير اذا بدك الواقع. يعني كل حدا بده اهم اكبر لاعب بالمنطقة تيجي هون، هذا اللي بدنا اياه كصاحب عمل، كمتابع، ككل شيء، كممارس، هذا اللي بدي اياه. وان شاء الله هذا اللي بيصير. احنا على العموم وصلنا الى ختام الحلقة الماراثونيه معك، وان شاء الله تنال اعجاب المتابعين الرياضات القتالية وما يزعلون منا. اهم شيء احنا انا وانت معروفين ان نحب نتكلم بشكل عام عن كل شيء احنا نحبه. طولنا كثير، بس ان شاء الله يعني مثل ما قلت الناس تتفاعل مع هذه الحلقة. محمد انا شوف حكيت لك اياها من البداية حسني، بدك تخرب الموضوع تاعك حطني باول حلقة بس احكي لك اياها. انا كمان حكيت لك قبل انه بس نقعد انا وياك ونحكي عن هاي الشغلات مو راح يخلص، مو راح نخلص. صحيح، وهيو هذا اثبات. انا وياك لسه بنقدر نحكي كمان 2.5 ساعة عن هذا الموضوع ومش راح يتغير شيء، وفي امور كثيرة ما قدرنا نوصلها، في اشياء لسه ما حكينا فيها فبتنعاد. انا حكيت لك اني ناوي اعمل إشي شبيه للي عم تعمله، عملت كم من test للحلقات، ما بعرف لسه ما اعطيت اسم، لسه ما عملت إشي. انت بس اعلنت دغري حطيت لك انه انا كنت ناوي اعمل هيك كمان وكان بدي استشيرك عنه، ف بس بدي اخليك على وعدك، مرة بالشهر بدنا نحكي مع بعض، حلقة مع بعض ان شاء الله. لا بالعكس يعني و to push it مع بعض. وانا بحس ما في يعني انت صوت للرياضة الجوجيتسو وال MMA من اول ما بدات، انا اصبحت وجه لرياضه ال MMA وعندي خبره بالجوجيتسو، ف بس نجتمع انا وياك ما بننتهي، وخلينا ننتهي مع الاذان هلا. نعم، ونختم طبعا هذه الحلقة، ونتمنى ان يعني نالت اعجاب الجميع، وان شاء الله نعود في حلقات قادمة. ما بعطيكم توقيت، لكن هذه يمكن اول واخر مرة اكون فيها رسمي في ال يعني الحلقة هذه او البودكاست هذا. محمد شكرا، مستمعينا شكرا، والى اللقاء.